اول مشكله كانت اكتشفت انه انا انسان لا يمكن اني اكون سعيد في الفتره دي. انه كنت في الاردن متضايق من الطريقه الناس بتسوق فيها، اللي بقى ايه واحد سريع وواحد بطيء ومش عارف ايه وبيزق وكذا ومش عارف ايه. رحت على امريكا فالناس ماشيه فاهم زي المسطره، بقيت متضايق ان هم ماشيين مسطره. مسطره. خلاص روح يمين يعني، ما انا عايز اعدي يعني، انت عايز تلتزم بالقانون. طبعا المقدمة دي لو طلع في حاجة غلط وهي هيطلع في حاجة غلط فأنا هيتعمل عليها حفلة. أهلا وسهلا فيكم يا زلمي. غلط. شكرا. أهلا وسهلا فيكم يا زلام ويا سيدات. معنا اليوم قاهر قلوب العذارى الأردني أصلا وفصلا. حسسني اني مطرب شعبي. اتفضل ماشي. مسيو عزيز مرقة. شكر. اهلا حبيبي. جوك حبيبي. مش جوك طب مستحيل الناس تعرف انه قصدك ازيك يعني. ما هو عشان الاردنيين يعرفوا. جوك نسيت انا بقالي في مصر قوي. لا جوك جويت. ايوه صح جويت. بس احنا جرابه ف حلو قوي ان انتوا قاعدين بتكملوا لبعض. هو غالبا ولا انت ولا هو اردنيين. لا انا عارف اقول متقدمه مبدئيا هي اول كات داون للتيك توك. سلوا علي. ازيك يا عزيز؟ تمام الحمد لله. منور مصر والله يا حبيبي وانت كمان. ومنور البودكاسترز يا حبيبي متشكر. ليه عامل مشاكل يا مان في عالم الفانز والنساء انا يعني قصدي شريف بس حسب. قول لي ايه المشاكل. مش عارف دايما يعني. انا لما جينا قلنا يا جماعه احنا جايبين عزيز مرقه بنقول لاصحابنا وكده. في يمكن 13 14 واحده من اصل 10 قلت لهم عايزين نحضر التصوير، عايزين نيجي، عايزين. انا يعني مش عارف ايه اللي حصل. انا اصلا ما كانش قصدي ابقى مشهور ولا قصدي حاجه. ايه اللي يعني حصل؟ ليه فجاه حصل كده؟ كنت فين وجيت منين وظهرت منين وطلعت منين؟ لا انا كنت بحاول يعني اعمل اغاني اعبر فيها عن نفسي. في حته معينه كان لازم تعمل اغاني بس باللهجه المصريه او اللبنانيه. كنت احس اني مستحيل اكتب اغنيه من يعني بالمصري احسن من واحد عايش في مصر، وباللبناني احسن من واحد عايش بلبنان. فقلت طب انا هكتب باللهجه الاردنيه. وكانت النظريه انه زي ما بيقولوا بيخلق من الشبه 40. فانا كان بالنسبه لي انه الا ما يبقى في ناس شبهي عايزين يقولوا الكلام ده، فانا هبقى صاحب الميكروفون اللي بيقول الكلام. انت اللي هتعبر عنهم. فواضح انه صار ريزونيشن برضو عند البنات، مع انه معظم الاغاني دي زي بنت قويه وغيرها يعني مش بالضروره تبقى بنت عشان يكون الكلام ده موجه ليك. بس انت عامه كنت والله بقول كده الباسل حتى انت واحد من الناس اللي عندها فعلا عارف المثل لما بيقول لك بيتحب لله في لله. انت عندك الحته دي قوي دي والله. الحمد لله، لاني كنت بحاول دائما اخذ كريدت انه انا شاطر عشان كده يعني الناس حبتني. بس اكتشفت مع الوقت انه يمكن على قد ما انا بحب الناس واحيانا هو حظ مش اكتر يعني. بس هي فعلا في ناس كده بتبقى عندها عارف زي ما تقول ايه عارف يقولك الانسان طاقه. والله انت دايما حتى لما بيبقى في انترفيوز او في الاغاني او في ايا كان بيبان ان انت عارف اللي هو البني ادم ده تحس كده ان انت بتحبه مش عارف ليه. صاحبك أيوة. عارف اللي هو تمام ايه ده لذيذ قوي ليه انت تعرفوش على فكره. ربنا مشاور عليه. ايوه والله صح على فكره. بقول لك هو طبعا شكرا بس زي ما قلت لك ما انا ماليش دعوه يعني. طب كان بيتقال لك كده قبل ما تبقى في حته اصلا الغنى وكده؟ يعني طول عمري سوشيال قوي. مثلا كنا في المدرسة لما يبقى في مشكلة أو عملنا حاجة ممنوعة في المدرسة أنا اللي كنت أتكلم يعني بالنيابة عن الجميع. كان معروف يعني نروح عند الناظر فإنه كله يخرس خالص عزيزي ده حيتكلم بجد والله. ففي الحتة دي يعني إنه أنا بتكلم بالنيابة عن الآخرين. لكن زي ما قلت لك في حاجات ما بفهمهاش يعني ليه القبول ده. وناس كتير قالوا لي الكلام ده. الحاجة الوحيدة ممكن أعملها إني ما أخدهاش for granted يعني اقدر انه ده حظ حلو. طب تعالى نرجع بقى لزمان قوي بقى من ايام الطفوله يعني بيتهيألي ده اللي محدش يعرفه.
واعتبر ان انت ايه قاعده سرد كده ماشي. واحكي لنا اتولدت فين بقى وبدأت فين واشتغلت ايه ودرست ايه بص انا دي هي متاهة، بس انا ابويا اردني من اصل فلسطيني، امي لبنانية والنعم. تعرفوا على بعض في قطر، وبعدين انا اتولدت في تونس وعشت أصلاً؟ ايه احنا لسه ما بدأناش القصه في 5 بلاد اترصصوا كده. لسه واصلين قطر. لا بعدين ما هو راح من قطر على تونس، كان مدير وكالة الانباء القطرية في شمال افريقيا، هو صحفي يعني. اوكي. وبعدين انا اتولدت هناك وعشت 10 سنين، وحتى كنت اقعد اسمع ابويا وهم بيتكلموا، بقول ايه اللهجة الغريبة دي اللي انت بتتكلم تونسي يعني؟ بتكلم تونسي بالكده. لا المهم مش يعني مش قوي، بس انه يعني فاكر التونسي كويس. وبعدين الأردن سنين كتير، بعدين رحت عشت في أمريكا برضو سنين كتير. دلوقتي ايه ده فعلا كمان؟ دلوقتي أنا في مرحلة إني في مصر يعني. هتيجي مصر؟ أنا قاعد في مصر. انت دلوقتي عايش في مصر؟ وما انت بتقول لسه جاي امبارح. لا، ما أنا بين أمريكا ومصر يعني. لسه جاي امبارح من أمريكا؟ لا امبارح جيت من لبنان. جاي من آخر الشارع. انت مش عايز حاسس ان انا قاعد مع كابتن طيار. خليك برا دماغي لأنه صعب. انت بتروح تقعد فين في امريكا؟ في أمريكا أكتر حاجة في الجنوب، بحب الجنوب، بحب تكساس، أركنسا، ميسيسيبي، لويزيانا، بحب. بس انت اشمعنى بتروح تقعد هناك؟ تعمل ايه هناك؟ أنا أصلا عيلتي هناك يعني. أوكي. مراتي وعيالي وبس فبنقعد بالجنوب. ودلوقتي مش عارفين برضو نقعد في أمريكا وما نقعدش. يعني انت عايش في أمريكا وبتيجي بقى احنا بتيجي هنا احنا وهناك؟ في مرحلة انتقالية في أمريكا. انا فاهمك كويس قوي على فكرة، لان انا في الحتة دي بالظبط. بص انا اكتشفت انه عنوان المرحلة دي عدم الاستقرار. انا لما كنت بدور على الاستقرار ده اللي هنقعد في حتة كده ونثبت، كنت بتعب يعني، كنت بجد بتعب بالموضوع. فانتوا كنتوا اصلا قاعدين هناك؟ لا كنا قاعدين في الأردن. انا بص بقول لك ايه ابعت لنا واتساب بالبلاد قبل ما تيجي الحلقة وشد سطر وتعالى نبتدي من اول جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. احط خريطة هنا. شوفي ما فيه. حطت ايدك. ماشي. شوف انا دلوقتي في مصر يعني، البيس بتاعي في مصر، شغلي في مصر، و عايز ايس كريم. ده ساوند تراك، ده ساوند صوت من الطفولة بقى. ده عربية الايس كريم معدية كده. نكمل عليها، اعتبرها باك جراوند ميوزك. وفيها كده بتحس ايموشنز وتفكرك عشان احنا بنتكلم على الماضي. ايوه طبعا لما كنت صغير. ايه ده المزيكا مشيت. المهم مش مشكله. فبس دلوقتي انا بيست في مصر، عشان ابقى مع يعني اهلي وعيلتي. بروح على امريكا، بحس اني بحاول كل جهدي اني ما نفضلش في امريكا يعني. دي جزء من فالخطه ان انتوا يوما ما تكونوا فبقى كل ما يحصل مصيبه في امريكا بقوم باعت وبص اهو ماس شوتينج مش عارف ايه كده. يلا يا جماعه انا هومليس زي كده بالظبط. انا كنت العكس بقى، انا اللي كنت قاعد في امريكا ومراتي وبنتي كانوا هنا. اوكي. لا فكنت بس انت مراتك وبنتك قعدوا معاك 8 سنين؟ قعدوا معايا برضو طبعا 8 سنين هناك ولسه راجعين قبل الكورونا. بالظبط. وبعد كده انا بقى في ال3 سنين اللي فاتوا كنت في المرحله اللي انت فيها دي بالظبط. قاعدين شغلي هناك في امريكا، بس انا عايز اقعد هنا، فانا بتنطط طول النهار يمين شمال. انا بشوف الايام دي يعني، ما احنا عارف كانوا مدينا كده كتالوج، تروح المدرسه، بعدين جامعه، بعدين تتجوز، بعدين تثبت، بعدين مش عارف ايه. النهارده خلاص بقى العالم بقى صغير يعني، لازم انت تشوف بقى عايز تعمل ايه وايه اللي هيسعدك، وبرضه تبقى منطقي في امنياتك واحلامك اللي عايز تحققها يعني. فدلوقتي انا مصر يعني. وانت مشيت على الكتالوج ده؟ لا نهائيا الصراحه يعني، في ولا حاجه. يعني انت درست ايه مثلا؟ انا كنت عايز ادرس بيزنس، عشان كان في بنت بحبها ومش عارف ايه، وازاي ابوها هيقبلني، وبالذات انا كنت لسه في المدرسه، فازاي هنخطب ومش عارف ايه. عايز تبقى بيزنس مان يعني، مع طبعا فلوس وكده. بس اقول له دارس بيزنس عشان ما اقولوش دارس مزيكا يعني، عشان يقبل انه نخطب أوكي. قبل ما تخلص هي جامعه، لان كنت مستعجل. اوكي. مستعجل على ايه يا حصر؟ فالمهم فبعدين ما جبتش المعدل اللي لازم اجيبه، مع انه جبت معدل كويس في الثانويه العامه، بس مش اللي لازم اجيبه. فكنت قاعد كده زعلان ومش عارف ايه. ابويا قال لي انت بجد يعني فاكر انك هتدرس بيزنس؟ مش ده اللي هيحصل، انت عايزك تدرس مزيكا.
وفعلا اخذ باباك مني. عايزك تدرس بص هو مزيكا؟ لانه دائما بتوه، وقلت ده برضه في مقابلات فمش عايز اكرر نفسي بس انه بتوه كتير، يعني كنت اتوه كتير، وكان دائما حاسين انه الواد ده يعني مش كل فتره رايح في اتجاه مختلف. يعني هو اللي كان عارفه انه انا خارج عن السيطره، فمش هقدر يبقى عندي مدير، مش هقدر. وفعلا كان يعني كان تفكيره صحيح، لانه فعلا في الاردن درست لمده سنه واحده تاليف موسيقي ميوزك كومبوزيشن، وعلى طول اخذت منحه دراسيه من امريكا خلاص فول سكولرشيب يعني كل واو. حاجه. ولاني كنت اكتف، لاني بدرس حاجه بحبها، فاصلا كانت سهله علي. فكنت قادر اعمل اكسترا اكتيفيتيز، ابقى عضو في صندوق الملك عبد الله للتنميه والتطوير ومش عارف ايه، فكنت قادر اكون تتميز فيه. اكتف. فده خلاني اني اطلع لامريكا بمنحه دراسيه، وبعدين يعني ده كان وكايه بقى كملحن ولا بص هو كانت الفكره انه كانوا بيدوروا على قيادات مستقبليه صديقه للولايات المتحده. تمام، ده كانت الفكره. فانا كنت مقدم اساسا حابب ابقى وزير ثقافه، وبعدين لما رحت على امريكا اكتشفت انه يعني اولا انه لا مش ده، وبرضه انا كنت مش ما عنديش الجرأة اني فعلا تو اكسبلور اني ابقى موسيقي فول تايم، لانه بالاردن ده صعب. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. فاصلا كنت مقنع نفسي انه انا مش هيحصل. يعني مش هيحصل، فانا عايز ابقى وزير ثقافه. بعدين لازم حاجه ان واحد شايف ان هو مش هينفع يبقى مغني، فانا هبقى وزير ثقافه. مش وبرضه ما هو انت دايما الواحد عايز يعمل حاجه تو امبرس، عارف، عايز، مع انه احنا دائما نفتكر انه احنا عايزين نبقى مستقلين عن تفكير اهالينا، لكن واضح ان انا كنت عايز اعمل حاجه ابويا بيحترمها طبعا، لانه كان دائما انسان كده في اسلوب الخطاب والحديث والكذا، يعني مرتب بس انت من اللي بتحكيه شكل باباك كان يعني متحضر وراقي ورايق. انا محظوظ فعلا، محظوظ يعني ان هو يقول لابنه روح ادرس موسيقى، دي اصلا طبعا على جيلنا احنا مش دايما يا طب يا هندسه. طبعا انا بستغرب يعني، مع انه وقتها ما كانش غريب، بس دلوقتي لما برجع بالزمن بقول الحمد لله انه عمل كده. فقلت اوكي مع المنحه الدراسيه، وحيبقى ضمن مشروع حكومي ومش عارف ايه. بعدين لما رحت خلاص اكتشفت انه مش ده اللي انا عايزه. عايز اجرب اني اكون موسيقي طول الوقت. فدرست ميوزك كومبوزيشن فور فيلم. ده في امريكا بقى الموسيقى تصويريه والحاجات دي. وده خلاني برضو كان يعني لحسن الحظ، لانه انت اللي بتعمل موسيقى تصويريه انت بيجيك بريف، فيا بتبقى افلام وثائقيه، فانت قاعد تتعلم وبتدي مزيكا للموضوع. قعدت سنتين بس موسيقى اخبار مثلا، كنت اعمل حرفيا سنتين كل الكلاينتس بتوعي موسيقى اخبار. دلوقتي يعطيني 30 ثانيه يعني على لابتوب بديك موسيقى اخبار مع الهيدلاينز مع النشره الجويه، يعني كله مع يا راجل. بس لا مش هنعمل كده. انت خدت بالك؟ في فكره، هات لي اللابتوب الموسيقي من عندك. فده برضو كان بيساعدني اني ابقى متنوع في الاكسبوجر للفيلد بتاع الموسيقى. اشتغلت بعدين طبعا لما رجعت من امريكا اكتشفت انه مش هقدر ابتدي، كنت هروح بين الرجلين. يعني ايام ما كان الكوميرشال ميوزك نانسي عجرم وراغب علامي ومش عارف ايه، ما كانش في مكان يعني ابتدي منه. فرحت للشغل مع الان جي اوز، يعني مثلا يبقى في مشروع للحفاظ على المياه، اروح اعمل اغنيه عن الحفاظ للمياه، واروح اقول لهم انه انا عايز اعمل كونسرت، اخذ الفندز منكم، اعمل كونسرت، واخر الكونسرت هعملكم اغنيه المياه بتاعتكم دي اللي انتوا عايزين. وانت اللي هتغنيها ولا اقعد اغنيها واعملها بطريقه كده شوي بوب كلتشر، يعني مش انه حافظوا على المياه، مش كده يعني. بس فكره حلوه عامه. هو يعني انجل مختلف خالص، ابتدى من حته كده خبيثه ما حدش ركز فيها. بالظبط. فبعدين رحت لاني كنت متخصص في الموسيقى التصويريه بالظبط. فرحت بقى مع الان جي اوز بيجيبوا دعم اللي بيجي من برا حسب هم التمويل، وبرضه مرات بيبقى تعاون مع القطاع الخاص، شركات الاتصال والبنوك ومش عارف ايه. فبدات ابني علاقه برضه مع الشركات القطاع الخاص، بدات اعمل كونسرتس اكتر يعني كول، وتبقى مدعومه من السبونسرز يعني دي الحته دي كانت فعلا انا كنت شاطر فيها ده في الأردن لما كنت محتاجها. طبعا كنت محتاجها قوي. وبقت علاقتي مع كل السوق انه عزيز اللي بيجيب فلوس، فبقيت بقى كل الفرق الموسيقيه بيشتغلوا معايا
عايز سبوبه تعالى اعرفك هو على يتحب لله في لله بس بيجيب فلوس كمان على فكره دلوقتي عشان كده بيتحب الراجل ده وراه فلوس يا جماعه. ما بقول لك صيت الغنى يعني. نسيت ولا الغنى. وبعدين قعدت تكمل في الحته دي لحد ما ابتدى عملت حاجه اسمها باب، هي بانز كروس بوردرز. فبقى كل مغني معروف انا مش قادر، لو قلت له تعال نعمل كولاب مع بعض هيقول لي ليه، لو اقول له تعال لحن لك اغنيه برضه هيقول لي ليه. فلاني بقيت عندي حته السبونسرز، فبقيت اقول لهم انا عندي كونسرت هيبقى بيج باند، هنعمل طرح كده راقي لشغلك ونديك فلوس من غير فرقتك. فطبعا دي كان برضو في توفير في الموضوع انه في فرقه جاهزه، وكنا نجيب كوميديانز ومغنيين ونعمل باب 1 وباب 2 وباب 3 وبعدين باب فيستيفال ومش عارف ايه. ودس واز يعني كان لفتره معينه كنت حاسس ان ده هو هدفي من الحياه يعني باب. بعدين بقى خلاص يعني انت مرات تزهق، فزهقت وبقيت عايز كمان اشوف. كنت حاسس اني بعمل الحاجات دي كلها بس ما فيش فلوس يعني. في الاخير كنت مش عارف ازاي الاقي نفسي مش عامل لا سيفينجز ولا في اوكي تقدم يعني. وحاسس برضو مش صوتي محوش مش بيوصل حاجه يعني. واحدة من الحاجات مثلا بقى أنا موزع مثلا let's say نشيد معروف، أبقى أنا عدت التوزيع بتاعه، أجيب مغني يغنيه، فتقعد الناس تقول الله على المغني ده الشغل اللي وأنت عمله ما وما تتشافش. أجمل والمسرح جميل والمش عارف إيه جميل، وأنا قاعد ورا مش عارف الجندي المجهول. I claim الكريدت يعني. فكنت عايز أجرب مرة كده إني طبعا كنت بنزل أغاني بس ملهي في البيزنس مش مركز 100%. فعلى فكرة كنت من النوع كان كل حد يقول انت شايل 100 بطيخة، عندكم التعبير ده يعني فاهمينه. ماشي. صاحب احنا عندنا صاحب بالين كداب. اوكي وفعلا بس ما كنتش فاهم انه انا بعمل كده. مرة كنت رايح على امريكا وانا داخل على المطار، كنت كل ما في السكان كده بتعمل سكان للباسبور يا بيطلع لك اكس بمعنى انه لا احنا عايزين نشوفك، او بيطلع براءة بضلك بتخش. فانا كان دائما يطلع لي اكس ويقعدوا يسألوني أسئلة مش عارف. فمرة سألني قال لي جايب معك فلوس قد ايه ومش عارف ايه، عارف الأسئلة دي لازم يعني. فأنا رحت، هم القانون عندهم أقل من $10,000، فأنا قلت له أقل من $10,000. فقال لي مش ده السؤال، أنا سألتك كام. فجاوبت وقتها مش عارف ايه. فبعدين قال لي بتشتغل ايه؟ منظم مغني بقى وده واخبار ومش عارف ايه. طبعا هو انا بتكلم كده سرح اكيد كداب. ستيب اسايد تعالى فاهم تعالى لي تريجر. فقعدت بقى استنى ابو ساعه كده عبال ما واحد عشان يشوفني ويشوف ايه الموضوع. فانا فكرت قلت اوكي انا عملت تريجر قد ما انا مش عارف انا بعمل ايه. وطبعا كنت ايامها كمان بنظم كوميدي فيستيفالز في قطر ومش عارف أصلاً. يعني 100 موضوع. ده ويك اب كول من ضابط الجوازات بالظبط يعني. كده. فعبال ما هذا قال لي اوكي انت بتعمل ايه؟ قلت له اكتب عندك انا اسمي بتكتب كده عزيز مرقه بالانجليزي وخش بقى انا مغني وكاتب اغاني. دخل تك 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 مش عارف نايس ميوزك ومش عارف ايه. وبعديها كل مره بخش امريكا ما فيش يا سلام. اوكي فهي فعلا فدي كانت فعلا من الفلاجز يعني انه ما ترسى على بر انت ايه. فدلوقتي كل المهارات والسكيلز اللي تعلمتها بقت تحت شخص واحد اللي هو عزيز، واعمل اللي انا عايزه بس هو كله تحت دارج يعني تحت شخص واحد. يعني انا البرودكت ممكن تقول، وده احسن برودكت ممكن تبيعه يعني اللي هو انت دايما في الميديا بيقول لك المنتج هو الشخص نفسه ولازم تعامله كمنتج، بتسوق له بتعمل له كل حاجه. لانك لما تبقى وسيط يعني في دائما انت وسيط بين الكلاينت والمغني، فلسه لازم تكلم المغني وتقنعه وبعدين تكلم المش عارف. انت دائما قاعد كده في النص بين الرجلين في الديلز. تعلمت كتير بس اكيد مش بوزيشن بحب ارجع له. لا واكيد برضو هو حلو ان انت كان عندك المهارات اصلا، التالنت ان انت اصلا تعمل حاجه زي كده يعني. انت صوتك كويس بتعرف فاهم يعني. بس كنت عارف ان انت عندك ده ولا إيه؟ اكتشفته لما كنت عايز البيزنس سايد؟ لا الصوت بقى والغنى نفسه. على فكرة انا كان عندي مشكلة، ما هو في حتة انك انت اصلا تصدق نفسك، دي يمكن تبقى اصعب حتة. دي اقوى مفهوم حتة طبعا جدا جدا طبعا. مفهوم جدا. فواحدة من الحاجات انه انا اولا ما كنتش شايف اني اتراكتيف، كنت اشوف شكلي مش حلو. يمكن من البلافينج، يمكن من فاهم تحس ومعاك صورة طيب يعني صورة تعرف ما عنديش دلوقتي، بس فعلا لما ببص على شكلي بستغرب ازاي اني ما كانش يعني مع اني كنت اصغر بالسن
بس انا دلوقتي برايي الشخصي احلى بكتير. ولا كنت انسكيور؟ ما هو الاثنين فاهم. وبالغنى برضو I was okay. ما بقى طبعا ما فيش نشاز، بس انا ما كنتش مركز قوي، فما كنتش بتطلع ومش مغني جامد يعني فاهم. ما كنتش مغني جامد وبالذات انه انا منتج، فانا شغلي اسمع المواهب، فانا عارف كمان الليميتس اللي عندي وبكتب لنفسي فاهم. وبكتب لنفسي، بكتب على قدي يعني، بكتب اللحن ليه يعني. غابة في دماغك في غابة في دماغك انت هتقول لي anyway فحاجتين حصلوا. اللي هو اول حاجه انا ركزت بنفسي، كنت محظوظ انه اكتر من حد رافقني بالجورني بتاعتي، علمني اللبس والحركات والمش عارف ايه. وتعلمت اني ابسط الفكره. كنت زمان عايز الناس تعرف انه انا بفهم وانه انا مش عارف ايه وانه انا دارس عندك معلومات كتير قوي فعايز توريها، توريها، ونفس الوقت بغني ومش عارف ايه. بس ده اكشلي بالنسبه للمتلقي distraction. فبرضو رسيت على بر، انت عايز تقول للناس ايه؟ بغني شكلي مقبول فاهم وحاجه وخلاص. اما مش انت بتفهم بدا ومش عارف ايه وبتتكلم لانه بيبقى محير اصلا. بيخلي الواحد مستهلك انت عايز مني ايه، مش فاهم. فاكتشفت وبقيت اعرف بالفتره دي انه لما حد يقول يا اخي يا عزيز مرة ده واحد سخيف، بقول انا ام سكسيدنج. يعني اذا هذا مش قادر يعرف انا بالضبط ايه وشايف انه ساذج، احسن من يقول ده عزيز عميق، لانه دول بيبقوا اقليه صعبه يعني. اوكي يعني اذا انت ارضيت الفنانين اللي زملائك في الفن، وارضيت ابوك وارضيت هلا ابوي مبسوط يعني، بعد ما بقيت بعمل فلوس بقى مبسوط. بس اكيد هذا مش تارجت اودينس بتاعك هم جامعه ومدارس ممكن اكبر شويه، اللي هم الناس اللي لسه بيدوروا على الهوية بتاعتهم، والمزيكا ممكن تساعدهم انه تبقى تول يعبروا من خلالها عن هم مين وبيحبوا ايه. مفهوم. فالايدنتيتي سيكرز يعني. ما انت لو حاولت ترضي الجنريشن اللي انت كنت بتتكلم عليه، اللي هو الاهالي او الوسط اللي حواليك، هيفضل هو ده جمهورك. ما انا مرات صحابي بيقولوا لي عزيز عايز انصحك حاجة، ومش بقول له اسمع انت فوق 40، تعال اوريك انت تسكت خالص، تعال اوريك على الانستغرام انت فين يعني. فبوريه السيجمنت دي قد ايه هي مش يعني فاهم، بيبقوا 1 بوينت مش عارف ايه برسنت يعني. فانت مش يعني مش انا مش انت ما بعملش عليك عشان انت مش من الجمهور الكبير المعين اللي مش عندك السيرفي. بعدين انت 40 سنه، فاصلا لو عندي حفله مش هتيجي ومش عايز وهتزق ومكسل فيور نوت تارجت اودينس. ما فيش عندك كونفرجن. لا الله يسامحك يا عزيز. كبرتني 10 سنين وانا قاعد. اصل انا ما بروحش عشان كده، اقعد اقول هتبقى زحمه والناس عرقانه يا عم. تمام وانت شباب وكله كويس، بس قصدي انت مش تارجت اودينس. لا مش تارجت اودينس، فاهم قصدي؟ بطيخه. فمع الوقت صار علي اتنشن اكتر، اهتمام اكتر، ركزت اكتر. عملت اغنيه كان الغرض منها ان اجرب one more time اعمل حاجه properly released. ودي كانت أول مرة أشوف إنه جمهور مصر دخل على الخط. كنت بدأت أشوف اللهجة المصرية في الكومنتس. ما أنا هو ده سؤالي بقى. يعني أنت أردني وابتديت زي ما أنت قلت، ابتديت تعمل حاجات في الأردن، من كونسرت صغيرة لأغنية في آخر الكونسرت لأكبر وحاجات كول. وأنا بما إني أردني جرابة زيك، أنا مش قادر أفهم أنت عن جد أردني ولا لا؟ يا مان أردني فلسطيني من الخليل. طب أنا من الخليل كمان. أنا خليل بجد والله. خليل دي طبعا ما حد شايفه. خليل الخليل الخليل زي الصعيد عندنا، من مط بالكلام. ايوه انت كنت بتقول لي زي في النكت. وفي الاردن الزرقاء كده. ايوه. لا انا وكنت عايش في شمساني حد حديقه الطيور، حد الدوار. أيوة. وفي الرابيه حد الفوريو. ايوه عمان الغربيه. ما تاخدش قوي اقول لك انه انا من الاردن، ما تفهمش انه يعني من الصعيد. لا اهلي، لا واهلي كلهم اكتوبر يعني. اهلي. طب اكمل لك طيب عشان اهلي ده تقتلوني. لا يا باشا، انا اهلي كلهم جبل الحسين والزرقاء. خلاص تمام. يعني دار العيله بالزرقاء كده اردني تمام كده. بعد 67 نديله الزرقاء دي يا باشا. خلاص ده كلمه السر. زي عزبه المسلمين هنا. ليك شوق في حاجه. المهم بما اني لا والله اردني فعلا، ابويا اردني امي مصريه. المهم بما ان انا اردني، رحت حاولت اعيش كذا مره هناك وحاولت اعمل حاجات هناك. الأردن دايما بحس إن هي بتقفل، مش بطريقة وحشة، بس بتقفل على المواهب اللي فيها. بمعنى إن مهما كان في مواهب في الأردن، صعب المواهب دي إن هي تطلع بره الحدود الأردنية. بص أنا الموضوع ده كان مزعلني قوي، وكنت باخد الموضوع شخصي،
أمريكا علمتني حاجة بسيطة. أمريكا 50 ولاية، أكبر من الوطن العربي كله. وعلى فكرة هم يعني ذبحوا بعض حروب ومش عارف إيه عشان يتحدوا في الآخر. ففي أمريكا ممكن أنت تبقى مثلا من تعال نقول أوكلاهوما أو لويزيانا، مكان جميل وفيه نيو أورلينز ومش عارف إيه، بس مش كافي إنك تقعد هناك وتقعد تعمل كارير كامل. لازم بقى تاخد الارتست بتاعك، لو هو بيلعب كونتري توديه ناشفيل تينيسي، لو هو بيلعب بيك شوز ومش عارف ايه تروح العاصمه بتاعت الحاجه الصناعه لاس فيغاس ونيويورك، واذا هو بوب حتوديه لوس انجلوس. فانا بقيت بشوف الوطن العربي بالطريقه دي. مش عارف ليه احنا مقتنعين ان كل دوله عربيه كده لوحديها يعني، مع ان احنا كلنا بنتكلم نفس اللغه اصلا واحنا نفس اللغه تكفي نفسها يعني. فانا ببقى قاعد في مصر هنا فعلا بشعر اني قاعد في بلدي، مش بقول كلام جرايد يعني، قاعد في بلدي وزي غيري. لبنان ليها حته برضو كده سبيشال وبتساعد الفنان قوي. الأردن فيها مواهب حلوة لكن مش هي المكان اللي ممكن يبقى انطلاقة لأي فنان. لكن برضو مصر عمالة بتاخد المواهب من الأردن وبترفعها وبتنجمها يعني هي ستيل المكان اللي بتعمل فيه كده. بس أنا قصدي ما حدش يعني اللي انت عملته في ناس كتيرة قوي في الأردن بتحاول تعمله ومش عارفين يعملوه. يعني احنا لو ذكرنا كده بس واحنا قاعدين بالويم من غير مذاكرة من غير سيرش من غير أي حاجة، في عالم الفن عندك صبا مبارك، منذر ريحنا، انت فاهم قصدي؟ احنا الناس اللي فهموا ده يعني انا اقدر اعدهم لك على صوابع. أيوة. لانه احنا اللي فهمنا ده. بس برضه في الاردن في اوتوستراد وفي جدل وفي اخر زفير مثلا، واوتوستراد برضه الناس تعرفهم 100%. بس اول حد غنى باللهجه الاردنيه قدامي كان يزن روسان. وكانت الناس تقعد تضحك عليه، وحتى قالوا لي خد بالك في واحد اسمه يزن روسان يمكن يجي. انا كنت في الجامعه وهو اكبر مني يعني بشويه يعني ب5 سنين او، فقالوا لي في واحد كده مجنون اسمه يزن روسان ومش عارف ايه وبيغني اغنيه اسمها انت حماره ومش عارف ايه وهبل وكذا. اوكي. بعدين ما لقيت الواحد داخل عليه ولابس نظارات شمسيه جوه يعني، دخل كده قال لي انا يزن روسان اهلا. اوكي. انا اللي قالوا لك عني في الجامعه. انا فتخضيت. قال لي سمعت انك انت بتلعب بيانو. اول حاجه لقيتها منه انه بالعكس بيدور اي حد بيسمع انه موهوب ارجوك يعني فتعال عايز. وغنى لي انت حماره. عجبني الطرح لانه كانت طلعت انه الاغنيه عن انه بنت بقول لها يعني انا كنت هعمل لك كذا وكذا وكذا. احنا عندنا حته في الاردن بتعرف لما بنقول انه انت حماره ليك عم يعني جفصين عجبني الطرح. فضل في بالي يعني هو سبب كبير اني انا مثلا غنيت باللهجه الاردنيه. مصر اعتقد القبول اللي حصل اولا انه احنا ضفنا مش لوحدي بس ضفنا حاجه جديده للمستمع المصري. عنده اغاني مصري كتير بس احنا ضفنا حاجه ما هي مش بس لهجه، هي لهجه وطريقه تفكير وطريقه حب بطبيعه بقى الطبيعه والمش عارف ايه وكل الحاجات دي. الحاجه الثانيه اني انا لانه مصر اكتر من مره فهمتني ان هي الحاضنه وهي اللي بجد هتاخدني وتساعدني وتشيل عني شويه. ما تخلي بالك ان انا بقول لك عملت باب ونظمته وعملت وسويت اوكي هي انت بتحس انها انجازات بس انا كنت بعمل كده لانه بحاول ما كانش حواليك اخض الدنيا كلها عشان كأنك قاعد بتسفلت الطريق اصلا عشان تعمل. لا وتشاف وياخدوا بالهم مني واعمل وفي صحابي كانوا يساعدوني ومش عارف ايه وفعلا الناس يعني يدوني من وقتهم بفلوس او من غير فلوس لانه كله كان عايز يشوف الاردن بينجح. بس في حته معينه كنت احس انه حد يشيل معايا يعني سواء الاعلام او بعدين اكتشفت انه هي الاردن مش للمكان ده. ممكن تبقى مكان حاجات تانية كتير بس دي بالذات مش حته في مواهب وفي برضه حتت كده في الويب دي وكم من مكان فعلا كده لذيذين وبتقعد وبتكتب مزيكا ومش عارف ايه رواق بالضبط. ففي اماكن الرواق ونقعد احنا من تكتب فيها ومش عارف ايه. بس في الاخير انت بتحتاج المكان اللي وهو يعني ما فيش انا لا محتاج فيزا ولا محتاج حاجه بركب بالطياره وباجي على مصر. هو بين الاردن ومصر الدنيا سالكه. فمصر ساعدتني قوي. لا هي الصناعه في مصر مؤهله اكتر، هي بقى لها اكتر سنين طبعاً. وخلاص بقى في زي ما تقول الطريق ممهد ان انت تقدر تعمل كده. وبرضه حبي للمصريين الناس يعني واضح انه لانه الناس من الاردن ومن بلاد المصريين بيحبوك قوي. ما هو في فاهم في حب متبادل يعني. انا بقول لك انا نصي مصري بقول لك المصريين بيحبوك قوي. طب عايزين نرجع لحته كده انت قلتها في النص بس كنت بتسرد فانا ما رضيتش اقطعك. شكرا. كنت بتقول ان انت كنت لما قلنا على الانسكيورتي وكنت شايف نفسي مش حلو
وكان بحس صوتي نشاز، بس لا مش نشاز قوي، بس يعني مش حلو قوي، فاهم قصدي؟ لحد ما ابتديت تصدق في نفسك to believe in yourself. ما هو لانه من بعد ما نزلت اغنيه ولقيت في تفاعل، كنت اول مره احس انه بجد انا عمال بجيب نتيجه. وده لما بيحصل بتلاقي نفسك فجاه بقيت موتيفيتد، بقيت عايز تعمل اكتر، فبقيت بنزل اغاني اكتر، بدات اشتغل على نفسي اكتر، بدات اركز اكتر انا عايز ايه. بعدين مع الانتشار، مع الفاليديشن زي ما تقول، بدات فعلا اشوف وشي بحلو. يعني لما ابص لورا ارجع الاقي وشي بحلو. يمكن هو هدوء الوش، يعني مع الوقت يوريلاكس، فبيبقى خلاص في الحته دي. حتى بالغنى في حاجتين حصلت. الحاجه الاولى انه بقيت بعمل حفلات اكتر ومش عارف ايه، فطبعا الممارسه لما بدات ارتاح مع نفسي اكتر. يعني مثلا في حته معينه كنت يبقى معي موسيقيين، لما بنشز بتلاقيهم بصوا لبعض، انا بص بنشز. فبدات سراوند ماي سيلف بناس متقبله لكل حاجه. يعني لو انا عايز ازعق وبعدين نتفاهم. بس انت رجعت للحته اللي انت كنت بتقولها من شويه، ان انت بدل ما انت كنت مركز ان انت ترضي الوسط وترضي، لا انت بقيت دلوقتي بتجيب ناس فاهمينك، مش طبعاً. العكس. ما هو دايما ودلوقتي هوصل لك للحته دي، بس احنا الموتو بتاعنا ريلاكس، فاهم؟ هي دي هو الموضوع ده كله، انه ريلاكس. فبدات اغني اكتر. في مره كان لسه عندي قناعه، مع اني في الفيس دي ومركز، بس كان عندي قناعه انه عشان الناس تقتنع بيا لازم يبقى معايا شاشات وإضاءة ومسرح وحركات وباونسرز، وأخش على الحفلة لاند كروزرز وكده يعني. لا بس تلاهي. أيوة يعني أيوة، إنه عشان السياق ما يبقاش 100% علي أنا، يبقى متوزع وأنا عامل جو أجواء كلنا مساندين بعض، وإنه عشان الناس تقول هو بيستاهل، لأنه بص إيه اللي حصل. طبعا أنا كنت أنظم كل ده، فاهمني؟ انا كنت اجيب كل ده وانا ادير التنظيم الفعاليه كلها. زي ما بقول لك، لما يكون في دخان يبقى في نار، هو انت بس انت يعني دخلت على طول. ما انا ده كان شغلي، فاجين حطيته كله تحت عزيز. فبعدين كان عندي حفله في اسكندريه اتلغت. قمت مش عارف ايه مكلم الناس انه ايه رايكم يا اسكندريه نعمل حفله. كان يومها 27/7، مش فاكر اي سنه، وهم الناس اختاروا 27/7 وقعدت مش عارف ايه. بعدين واحد من السبونسرز ما قدرش يدعم الموضوع، وكنت ايامها على التويتر واحد قايل لي مش تلغيها عشان لغي اللي قبليها. فرحت انا قايل له انا جاي اسكندريه ان شاء الله واغني لك في الشارع، تمام؟ قام الحفله اتلغت، قام هو عامل لي ريتويت اوف وقال لي ايه يا فنان. بس خلاص كده ايه يا اسطى، مش ايه يا فنان بقى، ايه يا اسطى، ايه يا فنان. فرحت على اسكندريه وقعدت اغني للناس في الشارع. ده بجد؟ رحت يعني طبعا يعني ايه دي حاجه. رحت اخذت اليوكليلي بتاعتي، كان جديد متعرف على مايكل هيرمان. الناس اللي بتتابعني عارفاه كويس لانه هو دايما معي في الشارع. امريكي، يمكن لف في مدن في الوطن العربي اكتر من اي حد عربي. وطلعنا للناس، حتى كلمته بس ما لعبناش مع بعض. فقلت له خلاص هشوفك في اسكندريه. فقعدنا في الاوتيل نجهز. طبعا هو شاطر قوي. اي بس رحتوا يعني رحتوا الاوتيل ولا كان في مايكات لا ولا حاجه بالضبط، عكس اللي انا كنت مقتنع بيه. تمام. ورحتوا وقفتوا عند الكورنيش مثلا يعني؟ رحنا اول حاجه كده عند حته بلازا يعني. طبعا اول مره تعملها في حياتك كان في حاجه ان انت فاكر نفسك مين ومين اللي هيجي. فانا قاعد الساعه 11 الظهر. لا دي مخيفه وفاتحين الجيتارات بقى وجاهزين ومش عارفين الناس هتيجي مش هتيجي. بس انا كنت عارف ان شاء الله لو هو بس ده اللي قال لي ايه يا فنان اوكي خلاص. تخيل ده ما يجيش بقى يا ابني. طب تصدق ما اعرفش لو جا ولا لا. لو ما جاش قال لك يبقى ما جاش. فرحنا لقينا كده 20-30. ده امتى ده معلش؟ تقريبا 2018 اظن. اوكي قبل او 17. لا 17. فرحت 20-30 بني آدم قعدنا نغني مش عارف ايه. تمام، لذيذ كيوت. بعدين بقى الساعة 12:30 واحدة الناس اللي ايه يا فنان احنا دلوقتي صحينا من النوم. مصر. فعايزين تاني في نفس اليوم. طيب فين؟ قمنا رحنا عند اسمها ايه نسيت الحتة، بس عند الكورنيش. اوكي. دي لما وصلنا كان صعب اوصف لك يعني المنظر، لأن كان مئات
عندك صور او فيديوز او في عندي يعني هتبقى قديمه بس انه موجوده يعني. مش مشكله لا بس عايز احطها عشان الناس اللي بيتفرج على يوتيوب يشوفها. نقدر نرجع واللي على الاوديو تشانلز بقى يعني يخشوا على اليوتيوب اتفرجوا عليها هتلاقوها. فدي كانت فعلا اول مره احس انه طبعا طبعا هم قاعدين مش مصدقين ازاي وفي الشارع وساعة الناس تيجي تتفرج ايه اللي بيحصل هنا. لقينا كده حتة فيها يعني امبريلا قعدنا وسطيها كده وسط الناس قعدنا نغني وانا لقيت نفسي بغني بطريقة ما عمريش في حياتي كنت اغني كده. عارف انت في حتة التون انه الواحد بيبقى على المسرح في تون ونفسه بتاع 5 4 3 اعزائي المشاهدين فاهم ده ما موجود. وانا باي ذا واي لحد دلوقتي التحدي بتاعي ان اتخلص من الراجل ده خالص يعني ابقى انا تقريبا I'm the same guy على المسرح بس بحاول اتخلص منه completely يعني. بس already شكلي قدام الناس مرتاح قوي وانا عارف اني مرتاح بس ضايل كده شوية ارخي اكتر. فدي كانت اول مرة انه ريلاكس بلا ميكروفون بلا اضاءة بلا لاند كروزر فاهم وتعال انت فنان فعلا ولا لا. وعلى فكرة انا برضو لاني قبليها شفت فرقة فلامينكو كنت جايبهم على الاردن كانوا كل ما يبقى في عارف تأخير ولا مش عارف ايه يحطوا بقى الحاجات يكخنوا يقعدوا يرتجلوا معاه ويلعبوا ويخرب بيتكم. والناس كانت بتحب من كده وصوتكم يبوظ ولا فاهم يعني. الكلمة اللي انت قلتها دي مهمة جدا اللي هو الشخص اللي جواك اللي هو اهلا وسهلا بيكم. أيوة. عايز اتخلص أيوة. منه. انا بقول لك ايه انت انا يمكن I related يعني اتصلت بيك جدا في الحتة دي لان انا على طول بسأل بقول لكريم اسأله بقول له المذيع لما انا كنت بشتغل مذيع كان دايما يقول لي انت ايه اللي خلاك تفرق في الاذاعه لما انا كنت اكس فاكتور وكنت مش عارف ايه وايتي بالعربي وكل الحاجات دي كان ايه اللي بيخليك وانا ما درستش ما عملتش حاجه. دايما بقول له مشكله اللي هيموت يبقى مذيع وخايف وعايز يوصل ويبقى مشهور ومذيع ده بيخش ما بيبقاش حقيقي. صح. اهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الجميل. ايه يا مان بتكلم مين انت مين اصلا انت أيوة. انت روبوت انت مش حقيقي بالظبط. وبتكلم مين فدايما اقول له انسى يا باشا الكلام ده موت الراجل اللي جواك ده واطلع. ازيكم يا شباب طبعا. انا منكم زيكم الناس هتحس في نفسها فيك طبعا فهتحبك اكتر وهتتصل بيك اكتر. وانا بالنسبه لي هو تحدي لي انا يعني. فانا في الاخير كمان بقالي مشهور سنين كتير هو شوي يعني little by little كده مفيش اي فجأة ولا فبقالي مشهور كتير بس هو العدد الناس الدايرة بتكبر. وبعدين انت انا بحس كمان لو انت ركبت شخصية معينة بعد شوية انت هتتعب اصلا التر ايجو غصب عنك مش هتقدر تستحمل هتعملها سنة 2 طب وبعدين ما هي اما انت شخصيتك الاولانية هتروح لان انت خلاص هتركب الكاركتر ده مش هتطلع منه ابدا تماما. فانت حتى وانت بتتكلم في العاده هتلاقي نفسك اعزائي المشاهدين حتى بتتكلم مع صحابك هتضطر تستخبى فاهم بالظبط يعني هتضطر في الاخير تقعد تستخبى عشان ده مش ومهلكه. ويوم اسكندريه ده فرق معاك ها ده غير حياتي. وبعد كده بقينا بنعملها في كل مكان. اي حفله تتلغي نروح نغني للناس في الشارع مش دايما عشان ما ياخدهاش الناس برومس مش دايما عندي حياتي. يا جماعه عزيز مرقه بيعلن من البودكاسترز اي حفله هتتلغي يا جماعه من هنا ورايح هيروح يلعب مكانها. فده نصيحه لكل البروموترز. ايوه طبعا اطلبوه في حفله يقولوا اوكي الغوها وبعدين روحوا صوروها وهو بيغني في الشارع وانا مش هعرف ودفعوا الناس كده حاجه على الحارة بره كده بعيد ببقى انا شكرا ان كلكم جيتوا ببلاش وكلهم بيضحكوا علي البروموتر والجمهور تخيل ترومان شو جامد بجد ترومان شو جامد. فبقول لك ده اللي خلاني اوصل لمكان بحس اني بغني فيه احلى ومرتاح مع نفسي اكتر وابتدت الطاقه دي تبان قدام الناس. انا بصدق جدا ان البني ادم فعلا طاقه وانت خلاص يعني بقيت مش مضطر ما اجين انا عايز اعرف يعني اولا ما اعرفش ليه اتشهرت او ليه بقيت يعني مغني او بس اللي اعرفه انه الشهرة دي ليها expiration date بطريقة او باخرى. في دائما بتلاقي الناس اللي عندها رعب بتبقى الكاميرات عليك وبعدين فجأة تطفي تقوم انت لسه بتتكلم تلاقي كل الكاميرات مشيت كده وانت ايه يا جماعة وتقعد انت تلحق ورا الكاميرات كده 10-15 سنين وانت بتقع فاهم صح. فانا مش عايز ابقى خايف من ده. فبصاحب الناس وبتعرف على الناس. انا في ناس من المستمعين بقوا بيشتغلوا معايا. سارة هنا قاعدة بتشتغل معايا طول الوقت. تعرفنا على بعض بسياق اكشلي كانت ميت اند جريت في الزمالك يعني تعرفنا على بعض كده. وبرضه في معلش نعملهم شوت اوت عشان يتبسطوا مريم ممكن نحط لك صورهم مريم احمد اوكي ايه ده عادي جدا ابعتي لي صورهم ومروان هشام ونرمين
اوكي شفتوا صورتك يلا يا عم على البودكاسترز يا عايزين عم. واحدة هنا أيوة. عايز نرمي انتباه ف فالمهم تبقى جامده قوي لو حطينا صور ناس تانية خالص. تخيل. ف يعني الفاليو اللي حتفضل لي هي معرفة الناس. انا كنت لما اقعد اكلم الناس انا عايز اعمل ايه، في ناس كتير ما اخدونيش سيريسلي، وبحس انه بعد فتره بقوا بيكلموني لا فاكر انت مره كلمتني وكذا. فانا طبعا حسب دلوقتي مصلحتي لو عايز منه حاجه ولا لا. فاكر فاكر انت فاكر انا أيوة فاكر بقى انت عملت معايا ايه لما جيت لك. والله وتعلمت برضو انه خلاص معلش كمل. الحاجات دي مش شخصي، دي مش حاجه ده شخصيه، شغل دي مش حاجه شخصيه. بس فبرضو انا اي حد بتعرف عليه بدي افترض انه هو ممكن يبقى حاجه كبيره قوي في المستقبل، حتى لو هو لسه دلوقتي صغير وبيضحك وكده وبسيط وعايز يرقص ويتفسح بس هو في الاخير ممكن يبقى اي حاجه في المستقبل. عزيز انت مفاجئني مفاجاه على فكرة كبيره جدا. انا عاجبني فيه جدا جدا. انا ما كنتش عارف ان انت بهذا العمق. أوكي. اولا كلامك موزون جدا، وده هيخليني اسالك انت عندك كام سنه؟ انا عندي 40 سنه. انت شكلك طبعا 22 سنه. ما تهزرش بقى يا مان، يلا نمشي بقى يا مان. يلا يا عم. طب الكريمات ايه طيب؟ والله دلوقتي بدات احط كريمات حرفيا 40 امبارح. سنة؟ امبارح بدات احط لا عاملين فرق، عامله فرق جامد قوي. سكرين ايه ايه سان سكرين 40 سان بجد؟ سكرين. ده مش كريمات، إيه لا ده يعني؟ بتاع طب إيه؟ الشمس. اسمع مش دي الفورمولا. اقول لك حاجه نحلق طيب نعمل ايه؟ اقول لك اول حاجه انا ابويا وامي شكلهم صغير عشان ايه ما اقعدش اخد كريدت يعني كده. يا سيدي خد الكريدت يا سلام. واثنين اني انا متعلم حاجه مهمه جدا في الدنيا، بيك يور باتلز. بمشي كتير يعني ماخدها كده مش مستاهله يعني فاهم. فدي برضو حته عشان انجز حاجات كتير، ما بتسترسش كتير يعني. عندنا موتو التيم مرات اللي هو يا عزيز بس في مش عارف ايه التفصيل بنروح عاملين ده الموتو بتاعنا اللي هو مشي خلاص هنا مع كده يخلص المشروع. في حاجات معينه طبعا الكواليتي التجربه بتاعت ناس معينين يعني الجمهور والكذا ده بيهمنا، لكن مش هتقدر او هتقعد بقى تستنى مليون سنه عشان تنزل اغنيه، وهتقعد تستنى مش عارف ايه عشان تنجز اي حاجه. فانا بحب لا انا عاجبني قوي التصالح النفسي اللي انت وصلت له ده. هو انه لازم تعرف ضعفك وقوتك وطبعا اذا بتقدر تركز على نقاط القوه ومنها تشتغل بيبقى احسن. ونقاط القوه دي الضعف اكتشفت مع الوقت انه كلنا بنمر فيها، في ناس بتكتم، في ناس بتخبي، وفي ناس زي كده فضيحه بتقول. بس انا بقول لك انت في الاول انا قلت لك انت الناس بتحبك لله في لله. دلوقتي انا فهمت ليه. ما طلعش لله في لله يعني. لا والله على فين. لا الناس بتحبك لله في لله عشان حته التصالح النفسي اللي عندك، ان انت غصب عنك مريح. الانرجي مريحه. بص الناس اللي بتتابعني عملت حاجه معاهم بسيطه جدا، انه انا وماشي في الجورني دي بكلمهم عن عمال بتعلم ايه، وما بحبش حته سر المهنه دي يعني، بحب اقول كل حاجه. بحاول اكون عضو فعال في المجتمع، في الجانب الأكاديمي اللي بتعلق في النجاح على القليل في مجال الترفيه. فحتلاقي إنه عندي جروبس كتيرة وعامل ماستر كلاسز كتيرة for nothing يعني for no reason. عامل ماستر كلاسز بس إني أقعد بس أقول للناس إنه خدوا كل الأسرار، كل حد بقول لك بهريز بقى بالبصر. واحدة من الأسرار عارف كونغ فو باندا لما أقول له the secret ingredient there is no secret ingredient. وعلى فكرة لو بتكلم الليبلز كده بعمق هتكتشف إنه لا في فورمولا ولا حد عارف إيه اللي بيحصل وليه أغنية ضربت وليه أغنية ما ضربتش، ما حدش فاهم حاجة. فاحنا بنحاول دايما نوصل ده. لا انا مصدقك جدا. لا انا مبسوطه، انا مبسوط جدا. وفي حته كمان اللي انت قلت عليها ان الواحد بيتفضل عليه كاميرات وبيخاف من اليوم، لانه لا هقول لك انت قلت ايه بالظبط. قلت الشهره ليها expiration date، تاريخ انتهاء. الكلمه دي تقيله قوي يعني. والكلمه دي بنقولها زي ما بنقول اي حاجه بس مش فاهمينها وما بنحسش بيها. اللي انت قلته ده تقيل جدا، انك تسير تجري ورا الكاميرات وان انت صورة بشعة الصراحة بجد. ده كابوس بالنسبة لناس كتير. وفي ناس عارفين ان ليه تاريخ انتهاء بس مش فاهمين ان فعلا يعني عارف لما الحاجة تتقال وما بتبقاش محسوسة طبعا. ايه اللي مخليك فاكر ان انت اقوى من ده، وان انت لما يجيلك تاريخ الانتهاء انت هتبقى قوي ومش ما اعرفش. بس اللي اعرفه اني بحصن نفسي باكتر
كمية من المهارات. كل اللي حواليا we're geeks and nerds. عايزين نعرف أكتر من عايزين نوصل لأهداف. هي definitely journey of education مش أكتر ولا أقل. بتعلم حاجات كتير وبحس بالمعرفة اللي عندي لحد النهاردة يعني bring it on هتعمل فيها إيه. لأنه المعرفة بتخليك جاهز تغير البلان أصلا تبلان. بأمنش بالفايف يير بلان نهائيا. ولو حد بيختلف معايا هقول له بص الكورونا عملت إيه يعني انت والبلان بتاعك يعني كورونا خلاص انتهى. فبحب يبقى عندنا بس ست يعني مش تشيك ليست من حاجات عايزين ننجزها الأسبوع ده وآخر الشهر. آخر السنة بعتبره مانيفستيشن. تقول لي من هنا لآخر السنة هتعمل إيه؟ بقول لك حاسس إني نفسي أحس مش عارف إيه آخر السنة وخلي بقى الدنيا تمشي. بعد كده اصلا لو جيت لك حفله ولا حاجه تلاقيني واقف لك تحت العب لك مقسوم. فيعني فما اعرفش اذا انا خايف او لا. اعرف اني جاهز وممكن ده يبقى كافي. فهل اللي انت بتقوله ان انت اكتر انت علشان مبسوط او بتحاول تتعلم وانت واخدها ان انت بتحب اللي انت بتعمله فانت قاعد كل شويه بتتعلم فيه زياده. فانت حتى لو الشهره وقعت منك او الدنيا ما بقتش هي بسبب ان انت مركز في الشهره دي لا انت كده ولا كده هتبقى مبسوط ان انت اتعلمت حاجه جديده. ممكن الحاجه الجديده دي ما تبقاش سبب انها تشهرك بس انت مسحول في القصه دي اصلا. طبعا وعندي سايد بزنسز وعندي يعني فاهم. ما بقعدش انا ادير مستثمر. لا بحب الابليكيشنز والحاجات دي اكتر. في التك اكتر تكنولوجي وكده. زي ايه؟ بتعمل ستارت ابس يعني؟ مش عايز اقعد اعمل دعايات للحاجات لا ليه ما تعمل مش يعني؟ عايز لا مش لازم تقول اساميها حتى لو انت مش عايز بس قصدي في مجالات ايه يعني؟ ليه مش عايز؟ التيكتينج والجيتس والكيوسكس والحاجات. ليه لو انت صاحب لحظه عشان دي حاجه بقى انا عايز اتكلم فيها. ليه لو انت صاحب شركه او صاحب فكره او صاحب حاجه مش غلط ان انت تسوق لها يعني؟ لان هي ده اجان يعني ده بودكاست مش هو العنوان الرئيسي للموضوع ده انه عمال بجرو certain application. الباقيين حاسسهم شوي فاشلين الصراحه كبزنسز بس في واحد منهم عمال بيكبر بيعلمني حاجات يعني لو هنقعد نتكلم يعني هيطول الموضوع. بس بقدر اقول لك اني ممكن اقول لك حاجه واحده انه البيزنس الوحيد اللي بالنسبه لي حسيته بجد اداني حاجه هو البيزنس اللي كل ما كان يجيب فلوس كنا نرجعها نحطه تاني فيها تستثمر فيها تاني. مش عاطين عليه بريشر انه ده لازم يعمل فلوس. ممكن ده يبقى يعني الدرس المستفاد. بس لانه فاهم لا هقعد بقى اتكلم نص ساعه عن بنعمل ايه وبنتوسع في اي تيريتوري. طب اكتر حاجه انت فخور بيها خلينا نخش نشوف انت عامل دماغك دي. اصل انت دماغك دي طلع فيها حاجات كتيره قوي يا عزيز. انت دماغك دي طلعت مليانه مش بس غنى وفن طلع في حاجات تانية ولسه هسألك بقى انت بتعمل مديتيشن. طب انت بتعمل اصل انت كلامك جاي من حتت انا حاسس ان هو جاي من حتت ريسيرش كتير في اي موضوع بقعد بنمسكه. حتى اللي بيشتغلوا معايا بنقعد بقى نغوص في الموضوع كتير. قعدت فترة طويلة كنت في البحث عن السعادة. وقتها كنت أنا سايب الأردن رايح على أمريكا ومش عايز أرجع بقى الوطن العربي. ده 2012. فكان في موضوع اللي هو البحث عن السعادة. ايه ده انا فاهمك قوي يعني خش معاك بقى في الحته تعالى لي بقى. اصل انا مشيت وسبت ورحت لندن مشيت وسبت ورحت امريكا. أيوة. مشيت وسبت ونفس القصه اول حاجه اكتشفتها اول مشكله كانت اكتشفت انه انا انسان لا يمكن اني اكون سعيد في الفتره دي. انه كنت في الاردن متضايق من الطريقه الناس بتسوق فيها اللي بقى ايه واحد سريع وواحد بطيء ومش عارف ايه وبيزق وكذا ومش عارف ايه. رحت على امريكا فالناس ماشيه فاهم زي المسطره. بقيت متضايق ان هم ماشيين مسطره. خلاص روح يمين يعني ما انا عايز اعدي يعني انت عايز تلتزم بالقانون. بقول لك ايه انا بعمل كده بالظبط وحياة. فاكتشفت انه المشكله انا فاهم. المكانين عكس بعض. المشكله انت المشكله اصلا ملهاش دعوه بالسواقه خالص. ما تماما المشكله معاك جواك بقى دي. وحتى العصبيه يعني مثلا الاقي اللابتوب على الطاوله بس انا مثلا شايل معي طبق عايز احط الطبق على الطاوله فلاقي نفسي مسكت اللابتوب وعايز اخبطه بالحيط. بعدين اكتشف انه ده جماد وانا اللي حطيته هنا.
فايه الفلو بتاع العصبيه ده اللي حصل في ايديك وانت حاسس عايز يعني تخبط بس اللابتوب مثلا. انت شايف ان انت الحاجات دي كلها جات لك او التفكير ده جالك بسبب ان انت اتنقلت كتير قوي فشفت كتير قوي؟ ما طبعا، فانت بتصير اول حاجه انا بقدر اقول لك ما فيش بلد احسن من بلد. ممكن طبعا بتخصص معين يبقى احسن، لو انت مثلا هتبقى موظف في جاز ستيشن فيفضل انك تبقى في امريكا مش مثلا في لا انا بتكلم حتى اصلا في ان انت حته البحث عن السعاده دي، وان انت ابتديت تلاقي ان المشكله انت، هل ده بسبب ان انت كل مره كنت بتروح بلد جديده فبتبتدي من الاول؟ لا مش قادر اتبسط، مش قادر حتى استمتع بالانجازات. ليه؟ لاني كنت طول الوقت شايف الامور شوي سوداويه يعني. شايف ان انت ممكن تبقى احسن بكتير فمش مبسوط باللي انت ممكن فيه. يبقى احسن، اركز على المشاكل في تلاقي اي مشكله اكتر من الانجاز. يمكن عشان عايز ابقى سكبتيكال وعايز افهم كده يعني. يمكن كنت قاسي على نفسي وانا مش عارف. ولقيت الحل فين بقى؟ واحده من الحاجات قريت كده ارتكل بسيط، بنت ناسي بتعدد، هي نيرس وبتبقى بتقضي وقت مع الناس في اخر اسبوعين من حياتهم. يعني لما خلاص يروح من المستشفى ويقعد على السرير، عارف البقولة يقعد على السرير، هي معاه اسبوعين. فجمعت لانه بتكلموا بقى عن الريجريتس، عن الريجريتس، الحاجات اللي بندموا عليها. فقعدت تعدد حاجات. واحده كانت منهم يا ريتني اشتغلت اقل، في منها يا ريتني كنت عملت ده، يا ريتني واجهت المواجهات اللي كنت خايف اواجهها وكده. فواحده منهم مثلا على موضوع المواجهه والشجاعه، بفتكر لما كنت في المدرسه كان في واحد صاحبنا كده يعني مش شكله مش احلى حاجه ولا يعني مش اتراكتيف، لكن كان دايما يبقى في حفله كان الدانس فلور هو ينزل عليها واحنا واقفين كده مكسوفين على الحيط فاهم، مش عارف مع انه عايز بس مش شجاع. بس مش قادر يعني، وازاي واقعد امشي وارقص فكان هو دايما يرقص مع كل البنات فاهم، بس لانه جرأته كانت يعني فظيعه. هو الموضوع قلب مش شكل. هي من الحاجات هي دي الطاقه اللي انا بكلمك عليها فاهمني. فواحده من الحاجات كنت اكتشف انه طب هيحصل ايه يعني لو انت عملت حاجه وفشلت، يعني دي ممكن مش هتندم عليها، لانه مع الوقت هتفهم انه الفشل هتتعلم منه انه اوكي هيز لونج ليست اوف وات نوت تو دو. فاهم، دي احسن حاجه ممكن تعملها، انك تبقى ما تعملش كذا طبعًا. كذا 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 يو نو. بينما الندم انه يبقى عندي 70 سنه واقول يا ريت لما كان عندي صحه كنت اروح من بلد لبلد واطلع على المسرح واغني ساعه ونص، لانه بحب عندك 70 سنه مش هتقدر تعمل كده. هو دايما الناس بتقول ان الندم هيجي من الحاجات اللي انت ما عملتهاش مش من الحاجات اللي انت عملتها. فاول حاجه لو مش دلوقتي امتى. وفكرة تانية انه كان في واحد بيرافق، مع انه كان شخص مزعج جدا يعني، هو مستثمر ايطالي كان يشتغل معي في امريكا ننتج مزيكا ومش عارف ايه، كان يقول جمل كده يعني. كان مثلا يقول لي لو مش انت اللي لو مش انت اللي هتعيش، بحاول اترجم، اذا مش انت اللي هتعيش جوه الجسم ده مين؟ او يجي يقول لك مثلا لما تحس انك خلاص انت كل الدنيا قفلت، الاسبوع اللي بعده كل حاجه انت مقتنع انه هي دي الطريقه الصح لانك انت حسب مبادئك هو الصح، اعمل عكسها، بمعنى انه question your ego. لانه ازاي هتطلع من اللوب لو ما تجربش العكس؟ فكل حاجه بتقول عليها لازم تقول لا، وكل حاجه لا تقول عليها ودي عملت زي السحر ده. وصلنا لسنه 2016 هنا كان شعري طويل، كنت انا مقتنع انه انا البزنس بس نفس الوقت شعري طويل عشان كول ومش عارف ايه، قصيته. كنت عايز ميت اجي مصر، يعني عايز بجد اعمل حفلات في مصر. تكلمنا ناس اقعد انا اجاوبهم على الفيسبوك ومش عارف ايه، وبعدين يقول لي طب تذاكر السفر عليك ولا مش عارف مين. اكتشف اني انا هدفع فلوس عشان فلوس ما عنديش الفلوس دي يعني. فاللي هو خلاص مش فبقيت اي حد يقول لي تعال مصر اقول له لا احنا مش عايزين نيجي مصر اصلا. عكس العكس. وعلى فكرة من هنا بدأ موضوع اللي هو الناس تاخد سكرين شوت وتحط على الفيسبوك ده فاكر نفسه عمرو دياب وده أنغامي ومش عارف مش عارفين ايه اللي بيحصل في الكواليس. فقمت بصارت الناس تسألني اكتر يعني، لا طب قول لنا كام، قول لنا كام، قلبت الممنوع مرغوب. ورحت طلبت رقم خيالي، فبرضه سكرين شوت عشان ما تروحش في حته دايما الحكايه بتبقى طلبت رقم خيالي فادوهولي وكده بقيت مليونير. لا، اخذوا سكرين شوتس وبرضه ده فاكر نفسه انغامي، ده فاكر نفسه عمرو دياب مش عارف ايه. لكن مع الوقت ده عمل كونفرزيشن، فتح ابواب عند الناس وبقى في حته وعرف اسمك اصلا، وصارت الناس تقول ده بياخد فلوسه بالدولار. انا مش عارف ازاي هو الكلام ده بعيد عن معلش يلا خلاص بس ده بياخد فلوسه بالدولار. بعدين كده كان في شويه ازمه
يعني العملات كان هنا وهنا وهنا بتنزل ومش عارف ايه، فبقى في هاشتاج بياخد فلوسه بالدولار، بعدين بقى عزيز مرقة هاشتاج، فكل الناس بتتكلم في مشاكل الاقتصاد في الوطن العربي، انا معهم بالهاشتاج هاشتاج عزيز مرقة. لبس يا عيني، لبس لابسه ملوش اي علاقه بيها. فالناس كانوا فاكرين انه عزيز ان انت السبب ورا الدولار، شخصيه وهميه بتاخد فلوسها بالدولار. وقعد اعمل ريفرش على تويتر ومش عارف ايه، اسمي بس عمال بتداول كده يعني. بعدين بقى في حته اللي هو الفانز عمالين بيقولوا برينج عزيز تو ايجيبت، وهو عزيز والدولار. ايوه. فبعدين فجاه كده لقيت خلاص بقى في حمله انه برينج عزيز تو ايجيبت. بداها واحد ولا عمري هنساه، محمود زلزال، لانه كان اسم على مسمى الصراحه، زلزل الدنيا يعني. ودي كانت اول جايه لي هنا في مصر، ومن بعدها يعني كل حاجه بقت هول ديفرنت جيم يعني. ما كنتش يبقى نعمل القصه دي خالص، بس اعمل العكس، اعمل عكس الحاجه، واللي عايز تعمله خايف منه ما تخافش منه، عشان هتندم عليه في يوم من الايام. هي انا بحس ان انا كمان غير العكس حاجه، هي انت دايما لازم تبقى في الحته اللي انت مش مستريح فيها. حط نفسك في حته انت مش مستريح فيها، هتتعلم بالظبط تطلع بره. وعشان انت مش مستريح يا كريم، احنا هناخد 5 دقايق كت بقى عشان عزيز هيفكر في حاجه وهيعمل لنا مفاجاه اول ما نرجع. هي مش 5 دقايق بالنسبه لكم، هي ثانيه بالنسبه لكم، احنا هنقطع ونرجع لكم تاني. ايه المفاجاه بقى؟ سادتي انساتي، معكم راديو الشرق، والله ريلاكست، والفنان القدير عزيز مرقة، والساعة 12 قبل النوم. المفاجأة على اليوكليلي، اسمها ايه؟ يوكليلي. بس على فكرة عشان الديسكليمر يعني، هو انا اللي اتفاجئت كنت مفاجأة بس أنا هو يعني انا مفاجأة ايه ومش عارف بعدين انه اليوكليلي. اصل يعني هي سارة دخلت باليوكليلي، فهو دخل باليوكليلي ليه؟ قاعدة تحطها، قاعدة تطولها بقى من الشنطة وتحطها على جنب انه في وتقربها كل شوية، عمالة تقربها من تحت كده. هي مش بس دخلت باليوكليلي، دخلت باليوكليلي وقامت طلعته من الجراب وحطيته جنبها وهي قاعدة ورا الكاميرا. ايه ده، هو جاي هنا ازاي؟ طب ده معناه ايه؟ هو قاعد بيتفرج على الحلقة معانا اليوكليلي؟ اكيد مش قاعد يتفرج معانا. شكرا شكرا. اكيد هنستعمله في حاجة. شوف بقى عايز تعمل ايه. يعني ممكن ميدلي بقى عايز لا اللي انت عايزه. هي اغنيه خلاص، اغنيه واحده عشان ايه تقولوا انه عزيز غنى في ماشي في الحلقه. تعرف اغنيه اسمها ما في منك؟ طبعا. ايوه خش عليا. لا بشوف كنت بفتي في الساوند بس. انا كنت تديني مايك زياده يعني. كنت هعمل واحد للجيتار وواحد ليك بس عشان الموضوع مش مستاهل. بيجود لفيت الكون ما في منك ولا حدا زيك، انت زي الفل واحلى من الفل، شانك بسير شو ما بدك، خليني احبك راح احبك حب، يما عالحب بمشي عكس الريح كل ايامي، ولا حدا قدامي غيرك انتي، غيرك انتي، والروح بتصيح يا ادماني، مش شايف ولا حدا تاني، المهم انتي، المهم انتي، بحبك انتي. يا رايق يا رايق. خلاص اليوكليلي خلاص شكرا يوكليلي. ايه بقى يوكليلي ده؟ ده جيتار صغير يعني ولا في فكره؟ اعطيك الخلفيه التاريخيه. يا ريت يعني اديني فكره كده عشان انا مش فاهم. يعني متداوله قوي في جزيره هاواي ومع البحر وكذا، من اكتر الاغاني انتشرت اللي هي كانت بتاعت الراجل Somewhere Over the Rainbow بالضبط. فايتس فيري بيسفل، وفعلا لما بكتب عليها انا بالاساس بعزف بيانو، ومعظم الاغاني الفتها على البيانو، بس اللي دي لما تكتبها بقوم بيطلع لك اغنيه زي مزاج فن حاجه كده اللي هو ما في منك وخلاص ومش مشكله، وعشانك بصير شو ما بدك يعني. وانت اللي بتكتب بقى الاغاني بتاعتك؟ ومرات بعمل كورايت يعني، ببقى طالع بفكره بقوم بقعد اكتب مع الليريسست
زي ما تقول اكتشفت انك مش عايز تلعب لوحدك يعني فاهم زي ما تبقى عايز تلعب جيم بس ايوه مش عايز تلعب لوحدك. وهاجي لك انا في موضوع الجيمز ده. اوكي. طب بص احنا في حاجه بس قبل الجيمز قررنا نبتدي نعملها وانت اول واحد هنعملها معايا. اوكي مش تعرف ان انت الهمتنا. يا سلام. قررنا ان احنا نحاول نجيب اسئله من الفانز. اوكي تمام ونحطها في الحلقه. يلا فيا جماعه اللي عنده اسئله لو عرفتوا احنا هنجيب مين كجست وعنده اسئله يبعت لنا واحنا هنحاول كده. في واحد اسمه فوزي في حد كتير يعني هو فوز وبعدين شرطه طويله قوي ايز تمام. فهو غالبا فوزي يعني بس هو مكسوف يقول. قال لك مكسوف. عجبتك والله العظيم. انا لذيذ صح. انت ما بتقول تشردق تشردق يعني تتشردق يعني تشرب ميه يعني زي تشرق تزور تشرق فهو كان بيقول اسمه بس ماشي. هو تشردق معلش. هو الافيه اردني حلو على فكره بس احنا عشان لا مش وحش بس هو ما تفهمش الافيه لازم يوصل يخبط على طول. طبعا ده يعني انا متاكد ان اهل دوار عبدون كله دلوقتي مسخسخ على روحه. مش مسامي في الاردن. انا كنت بص معظم حياتي كنت في حته اسمها ام العمد طريق مادبه برا في المزرعه يعني كان بالضبط كلاب والعب مع كلاب وصاحبي علي ما فيش غيره واصلا ما هو بقى منتج موسيقي لانه ما فيش احنا مع بعض بس غير كده في عمان. تعرف ان في منطقه اسمها تبربور؟ تضحك على ايه يا ابني بطل تضحك على ايه عيب يا حبيبي. طب تعرف عمرك سمعت في حته اسمها شفور في الاردن؟ تعرف دي ايه؟ لا. كان ايام الانتداب البريطاني مسمين الحتت A1 A2 A3 مش عارف ايه فدي G4. لا يا سلام مش فور دي زي يا سلام. خد بقى معلومات عامه. اسمها ايه؟ بولندا بولاق الدكرور. لا في حاجه في ما علينا. فوزي لو افتكرتها هقول لكم يا جماعه. ماشي فوزي بيقول لك في سؤال فوزي اصلا. هو فوزي اصلا تلاقيه قاعد دلوقتي يا جماعه. تسال يا جماعه ممكن تسال اللي انا بعته. شفور ايه يا حبيبي انا مش فاهم انا بعت بريطاني. بيقول لك في دويتو مع مغنيين مصريين. بص قبل سنتين انا واحمد سعد اتفقنا نعمل اغنيه مع بعض وطلعت بقى انا في الميديا وقعدت اقول انه وامتوما اللي هو موزع برضو مهم جدا عمل من اهم الهيتس يعني. عملنا وكتبنا وتوما تقريبا قبل كده يعني كم شهر برضو بعد التوزيع يعني ممكن اقول اكتر كولابوريشن ياخد وقته فاهم في العالم. حاسها هيبقى الفيديو كليب بريتايرمنت هاوس نقعد انا على العكاز عزيز واحمد عمو عزيز وجده احمد. بس هو ده. طبعا ديسكو مصر عملنا حاجه اوريدي اللي هي كانت احلى واحده خطيره دي مع انها اول ما نزلت ما عملتش حاجه يعني بس بعدين ما اعرفش في حاجات يا مان ما بتفهمش ما بتحصلش اون ذا سبوت بتاخد وقتها وبعدين فجاه تلاقيها كسرت الدنيا. انا اول مره يبقى في اغنيه الناس لما تشوفني في الشارع يقول ايه ده بتاع احلى واحده كان دايما انه عزيز وبنحب اغنيتك كذا وكذا وكذا لا كانت وطبعا في لسه بنشوف كولابوريشنز اكتر يعني. طب بص في سؤال انا عاده لو اي حد غيرك مش هساله بس بما انك طلعت عميق يا سلام هو بيحاول يفهم السؤال. لحظه لا بحاول اقرا اسم الراجل والله. خالد عبد المنعم 97. اوف والله عمق حبيبي. describe harmony موسيقيا يعني ما اعرفش انت بقى describe زي ما انت عايز. طيب تقنيا في الموسيقى هارموني ان انا بغني من طبقه والفوق يغني من طبقه تانية والثالثه اللي بتسمعه بالتشيرش وبالهاللوليا كاند اوف ميوزك هذا بسموه هارموني يعني بالاصوات او ممكن يكون كل حاجه بترافق يعني دلوقتي اللي كنت بلعبه على اليوكليلي ده الهارموني بتلاقيها كده ماسكه بنسميها كوردز او واذا قصده هارموني بالحياه يعني طبعا الانكلوسيفنس نبقى دائما كلنا مع بعض والسلام والمحبه حضن كبير. اعزائي المشاهدين اخر سؤال واسرع واحد رامز عطله بيسالك يعني ايه مرقه؟ هي مرقه مبدئيا وطبعا على فكره ساعدني موضوع عاده الناس تهزر فتره مرقه فراخ ومرقه مش عارف ايه دخل بس حلو ده كل ده لا خلي الناس تفتكر بالظبط يعني لو كان اسمي مثلا صح. رامي سعيد كان هيتنسي عادي مش هتقدر الناس تفتكر او لو كان صعب يعني مثلا انا بديك مثال محمد رمضان دي اصعب اسم ممكن تخليه يبقى مشهور لانك لو تحط على جوجل محمد او رمضان انت متخيل وانت مش معروف
دي اكبر حاجه ممكن تنافس عليها. فهو طبعا البروفوكيشن اللي عمله ان هو عامل كده فقدر يعني انك تبقى شايل يعني ده اصعب بكتير طبعا. فتمام خلاص يعني. طب يعني ايه مرقه بقى؟ مرقه كان يعني قلتها من قبل، كان يعني لما سالت ابويا كان في كده حوار انه يعني مرقه مش مرقه وكذا، ولا يبقى بس عزيز ومش عارف ايه. بعدين قال احنا لانه في اذا بتسمع بالبشمركه اللي هم المقاتلين الاكراد، فهم بالاساس مفروض مرقه اللي هو المحارب اللي اجى مع صلاح الدين الايوبي يحرروا القدس، وقعدوا بقى انت فاهم 50-60 سنه، فقعدوا في يعني دي الحكايه اللي انا عجباني يعني، فهفضل اقولها. حلوه. طب بقى سؤال كمان كده انا بتهيألي اصلا الفانز مبسوطين واحنا تمام. ده سؤال مش من الفانز، سؤال من كريم ريحان عادي بقى. الجيمنج، انا وانت كنا بنتكلم بره وانت كنت بتقول لي ان انت دي اكتر هوايه انت بتحبها. بص انا قبل الكورونا بفتره كنت بمر بمرحله صعبه، مع انه يمكن للفانز كانوا يحسوا انه انا في الذروه بتاعتي، بس انا كنت فعلا مش مبسوط. وكنت حتى تقريبا بعمل سيلف سابوتاج للكارير بتاعتي. عايز خلاص اقفل السوشيال ميديا وعايز اقفل انا عايز كلي اتقفل يعني. ففي واحد من صحابي قال لي، دخل عندي كده قال لي ايه يا مان انت دايما تبقى مبسوط ومش عارف ايه وستريست وليه كده ومش عارف ايه. قام هو منزل لي ستيم على الكمبيوتر اللي هو جيمنج يعني بلاتفورم، ونزل لي لعبه اسمها CSGO كاونتر سترايك. كاونتر سترايك انا يا لهوي كاونتر سترايك دي قديمه قوي. أيوة. ما انا اللي كنت ايام ميدل اوف اونر كنت العبها ايام الجامعه، وبعدين خلاص الدنيا بقى أوكي. مشيت ما لعبتهاش تاني يعني. فحتى ما كنتش عايز مش عارف، قام هو دفع ونزل يعني قد ما هو عايز جه ميعاد الصحيان من النوم يا ساره، هات لي بقى الكاميرا عليها عشان الحركه دي ما تحصلش من التيم بتاع عزيز مرقه. يا جماعه مود التيم ريلاكس مرت يعني عادي. والعرق ضرب وبتاع ريلاكس يا ساره عادي يا ساره مفيش حاجه بنهزر. طب الالارم بتاع ايه؟ عنده ميتنج ولا ايه؟ قطره عشان عامله الليزك. سلامتك يعني. فالمهم فنزلت الاغنيه نزلت اللعبه وقعدت العبها يعني ساعات وساعات وساعات. بعدين لدرجه انه بقت الكارير بتاعتي اوريدي يعني كانت، فبقيت فعلا بخطر يعني. بعدين جاء الكورونا فقعدت بقى بجد قعدت بجد ورحت بقى من حته الناس بتعرف بالجيمز، رحت من حته الدث ماتش والحاجات الكلام فارغ، وخشيت بقى كومبيتيتيف، بقينا 5-5 وتيم وكومز ومش عارف اخشوا من هنا واوعى وهو ورا اللي مش عارف ايه، وهي بتاعت فيرست بيرسون شوتر. فقعدت في الكورونا بقيت بقى ايه الناس تعرف انه ومش متأكدة تشوف اسمي على الستيم ايه ده بيعمل ايه ده هنا عزيز مرقة يعني. فبقيت شوي برضو حتى بقى عندي صحاب من الفانز بيلعبوا. لا يا راجل. حتى بقى برضو رفعت هو عالم موازي. أيوة لوحده. ايوه ورفعت خلاص اللي هو انت مرات بتعرف بتتحمس في اللعبة ولا حاجة، فحتى برضو البرستيج بتاع انه انا يعني خلاص خلاص بقى سبت ورايا سبت اعيط بالزاوية. انا عزيز سنايبر يا جماعة مش ويعيط في النور قتلتوني ليه وبتاع. ايوه اقعد ازعل وبتعمل ايه مش قلت لك خليك هناك وقمت سايب البيس ومش كده يعني. وبرضه هي من الحاجات دلوقتي طبعا بقى عندي شوي نظام احسن ما بلعبهاش الا وانا في امريكا. الحاجه الثانيه انها في لحظات مستحيل تحصل معك في الحياة، وبتعرف انت قد ما بتتعود على المسرح وعلى الناس، فحتى الرعب بتاع قبل المسرح خلاص مع الوقت بيضل شوي طبعا قلق بانه يا رب الناس تتبسط، يا رب اقدر ابقى عند حسن ظنهم وكده، بس ما فيش خوف ما فيش رهبة. فدي الحتة الوحيدة في CSGO بيبقى مثلا كل التيم مات وضغالي هم 2-3 وفي قنبلة بقى انت لازم تديفيوز قبل ما رايح خالص يا معلم. بس قبل ما تديفيوز لازم تقتل بقى 2 دول اللي هم قاعدين بيستنوك عشان فاهم مستخبيين مش عارف ايه. المومنت دي بتخلي دي الحاجه الوحيده في حياتي بتخلي قلبي فاهم بوم بوم بوم. فبحبها، بحس انها من الحاجات اللي بتستعمل يعني بس هو في مرحله الوحش. ايوه داخل بجد. بس دي هوايتي يعني بتحط تشيت كودز وبتاع وحركات. لا تشيت كودز ما فيهاش دي، بعدين على طول بيجيك ريبورت وش ثانيه يعني ما فيش لعب. انت دلوقتي الكابتن بتاع الفريق ولا كابتن ولا حاجه ولا الدرجه من ايام احنا من ايام الICQ يا معلم تشيت كودز وبتاع. بس اقول لك حاجه على الكومز لما تبقى بتلعب مع ناس مرات بتخش تلعب مع ناس ما بتعرفهمش، بوم واحد خش بصوته كده زي صوتك بيس كده alright guys انا مش عارف ايه، فتحس انه ده هو القائد
بنص اللعبه بتكون لسه مش فاهم انت انه ده الواد ده حمار. ربنا يعلي من مقدارك يا عم عزيز. انا قلت هيحط الراجل القائد ده فوق السحابه. تكتشف ان الصوت ده بخليك انه ده القائد، وتقعد اورايت جايز يو جو هير، انت بتسمعه وبتحس بالكومبلاينس. الراجل ده شكله عارف حاجه، شكله عارف بيقول ايه. فلك انت تتخيل، انت متخيل لو انا بلعب لب من ورا، يلا لب والواد جاي، يلا طلقه في دماغه، وات قنبله، يلا اجري فلق يلا. فلا لا شك انه السي اس جو كانت من الاشياء المهمه بحياتي. وهي بس سي اس جو بس، ما دخلتش في حاجات بلعبش تانية. ولا اي لعبه تانية. هي دي خلاص ديديكيشن مرعب. انا قاعد اتعلم ومش عارف ايه، خلاص هي لعبه واحده وبقيت شاطر فيها فقفشت فيها. وقد ما تفتكر انك خلصت بيطلع لا انك ممكن تصير اشطر، يعني بصير عندك كده حكمه بقى الفيلد وشغل اللي عارف لما تنزل انت على الارض وتحارب. هو انت فاهم هو فاهم ان ده حقيقه وكده، وهو اللي بينزل على الارض، هو اصلا قاعد على كنبه جنبه شيبسي، فاهم كده. لا هو عزيز طلعت حاجه تانية خالص غير اللي بنشوفه على المسارح. الاردن اولا فعلا. طب وقربت البروسيس اللي انت شغال فيها ان انت عايز تنقل كل حاجه هنا مصر او تنقل العالم العربي؟ انا قربت في الفتره دي طبعا بقيت قاعد في خلاص انا من 2016 بقيت في المرحله الاطول كنت في الاردن، بيست في الاردن، بس باجي مصر كتير. بعد الكورونا لقيت زي ما قلت لك زي اي ولايه في امريكا، اكتشفت اني انا بكل بساطه لازم هنا اسرع بكتير، تقدر تنجز حاجات اكتر. فده بحكم عليك بكل بساطه تيجي وتقعد في يعني المدينه اللي جنبك، يعني ساعه بالطريق اقعد هنا وخلاص. فبقيت قاعد هنا، بقى لي فتره مهتم بالتمثيل اكتر، اخذت ميثود فعلا. تعالى لي شغلني. بتعمل ايه ورك شوبس؟ عملت ميثود اكتنج مع مين؟ جيرالد جيمس. ما حسيتش انه هو ممكن، يعني ما حسيتش انه ده ممكن يخليني ابقى ممثل، بس لا بس ده بيشتغل عليك انت. أيوة. اكتر من التمثيل. جي بالذات انا اللي بعمله على المسرح، الاماونت اوف ريلاكسيشن اللي انا فيه على المسرح ده بسبب جي، يعني من غير اي شك. طب نشرح سريعا جي يا جماعه. هو اسمه جيرالد جيمس، وهو ممثل امريكاني كبير قوي في العمر دلوقتي، ما شاء الله، ربنا يديله الصحه. بحب مصر قوي، بيعشق مصر عشق مش طبيعي، وبيجي يدي ورش تمثيل في مصر. كان انا بقى كنت معاه تقريبا تاني سنه جه فيها مع مصر. جي اوكي ايه ده؟ لا أيوة. انا بقول لك جيرالد جيمس وقاعد بشرح. هو تاني سنه جه فيها كنت انا معاه في الكلاس، وبجد انا بشكر الراجل ده من كل قلبي، لان الراجل ده فك مني كميه عقد. أيوة. وزي ما انت بتقول هو بيشتغل على التمثيل بطريقه غير مباشره. هو بيشتغل عليك انت كبني ادم، بيشتغل على جسمك انت، على احاسيسك، على ازاي تشغل المشاعر، ازاي تقفل، ازاي يعني والارتجال. فاكر لما قعدت اقول لك على تمارين الارتجال؟ أيوة. هو اللي معلمها لنا. ده كانت هو الراجل ده بيخلي اي ممثل من غير ما يعلمه التمثيل ان هو يطلع من ليفل 1 لليفل 100. هو فكرة انك انت قد ممكن تبقى حقيقي. بيعجبني مرة اداني مثال إن كل الناس هتفهمه. ممكن تبقى تحضر مسرحية تمام مع ست فظيع وكل حاجة واحسن ممثلين بالعالم، بس لو قطة دخلت على المسرح هتاخد كل الاتنشن وهي ماشية كده ملهاش دعوة. بس ليه؟ لانها doesn't care، لانها ريلاكس، لانها ما لهاش اي حاجة، فهتاخد كل العينين معها. صح جدا، صدق. فاهم؟ فالحتة دي، وفكره انك كمان تبقى اوير بالسراوندينج، يعني انت بتغني وتستعمل السراوندينج. يعني انا بدل ما انت بتغني على المسرح ممكن يحصل حاجات كتير. يعني مره انا بغني بحفله طلع باونسر كده قاعد جنبي وهو أدي على 3-4 مرات وواقف كده ومكشر يعني. فانت متخيل ده شكله ازاي عامل قدام الناس. انا كنت زمان ما انتبهش، قعدوا ما فيش حاجه ولا فيت الكل ما في. بعدين اكتشفت انه لا، مثلا انا بغني قمت ماخده كده واعمل معاه اي حاجه يعني، اما هو صار يضحك وبقت مومنت حلوه فعلى المومنت اكتر كمان. فهي فكره انك تبقى دايما واخد بالك من عايش في المحيط بتاعك، يعني ما تبقاش بس كده وانا ميشن. يعني انا اللي هو مش جاي اعمل اللي انا جاي مطلوب مني ومشي. انا بني ادم ده غير حياتي. فبرضه لو مخرجين كده اقول لهم لا خلاص هم يمثلوا. المخرجين سمعوا. طب وانت عايز تمثل فعلا؟ انا في حاجتين. عايز اول حاجه يبقى عندي خبره في التمثيل. بحس ان لقدام عايز انا اكتب افلام او اتليست تو كرييت ايدياز لافلام. في حاجات كتير بتحصل في دماغي بكتشف انها مش اغنيه،
وانها اكتر حاجه طولها ساعه وربع. فحاسس يعني لا احنا هنشتغل مع بعض من قبل ما قبل ما بقى عمري 70 سنه عايز اكتب، لان السوق ناقصه ورق كتير جدا. كويس. وانا هظبطك مع الانتاج ونمثل مع بعض. خلاص احنا كده خلص البودكاست، اتفقنا؟ عملت اللي انا عايزه. هاتي بقى العقود، قلم هات لي يا ابني قلم، هات العقود يلا نمضي نفضلنا على التيشيرت. نعمل حاجه كده. بس انت عايز لما تيجي تكتب او ما تخرج اهتمتش خالص باللي احنا هنعمله صح؟ عايز تكتب حاجه ستايل ايه؟ مش عارف لسه، بس يعني جو قصدي افلام عاديه ولا دوكيومنتريز وكده؟ لا افلام. اوكي. عايز يعني حاسس انه في محتوى افلام كتير ممكن يتعمل. ف يعني لازم الخطوه الاولى اني امثل. يعني مثلا مرات عشان تفهم انا بفكر ازاي، عندي حلم اني يوم من الايام يبقى عندي كده كوخ مطعم بسيط جدا على البحر. بشوف نفسي كشخص كبير يا قاعد بالكافيه بتاعي، ممكن ببقى بلعب فيه مزيكا او فاهم، بس هو الكافيه بتاعي يبقى دائما الناس بتتلملم عندي على البحر باليوكليلي. لو وقتها ما اعرفش حبقى بلعب ايه، لانه كل ما اشوف آلة جديدة بغير يعني رأيي. بس عشان اشوف بس الموضوع ده هيبقى عامل ازاي وما يبقاش نايتمير، الحلم ده يتحول لنايتمير انا كبير. قمت مثلا فتحت مطعم كده بس اشوف اتعلم يعني، واكتشفت انه وجع دماغ قوي يعني. وجع دماغ. انا كنت فاتح مطعم يا باشا. الشيف من هنا ماسكني من هنا، فاهم؟ انا فتحت مطعم في امريكا وبقول لك ده اكتر شغلانه وجع دماغ شفتها في حياتي. وبرضه بقى عندي ليست لو عايز تعمل لونج ليست اوف دونتس، فاهم؟ لو عايز تعمل المكان ده اللي هيبقى هب وكذا في طريقه. فتعلمت برضه حاجات كتير. مش هنقعد دلوقتي نتكلم عن المطبخ والبريب ومش عارف ايه والويست. تعرف تطبخ طيب؟ طبعا طبيخ يعني. بحب الحاجات انا اطبخ، بحب اطبخ الحاجات الخليجي وكده كطبخ خليجي. الرز ولحمه ومش عارف ايه وكده. كبسه وبتاع. الحاجات دي مش سهله الحاجات دي. يعني كورونا. الكورونا دي حصل فيها حاجات كتير. الكورونا تطبخ تحت الرمله يعني. عارف الخروف جامد في الخليج يوم رازع لك غزاله تحت بس بقول لك اكله طعمه بيبقى معدي، اللي بينزل تحت الرمله ده بيبقى معدي مستوى. اصل هو يعني انا مش بحاول اتريق ولا حاجه، بس هم جلاليب وبتاع، فالموضوع دشداشه. ايوه. فالموضوع مريح يعني. أيوة. بيخليك عايز تاكل والكرش يفرد معاك والدنيا حلوه. فاهم؟ هات لي غزاله في القعده اللي كده، هات لي خروف. انت عارف ليه بقعدوا كده؟ عشان يسند كرش. لا عشان يخلي مساحه، ودي من قدم الزمان يعني، عشان يخلي مساحه يحس نفسه انه شبع، بس يفضل في مساحه بيعمل هو بياكل اصلا. ايوه طب ليه احنا بناكل دكاتره الدايت يا جماعه كلهم لو سمحت؟ ليه احنا بناكل المنسف بايدينا؟ جو يعني، بحسها جو اكتر يعني. طبعا الناس مش عارفه المنسف ابويا لا بيتهيألي الناس منسف بقى حاجه معروفه. رز ولبن زي نوع لبن كده بيسموه الجميد. لبن جميد. تاخد حته من اللحمه مع الرز واللبن تعملها كده كوره. أيوة. وممكن برضه فلفل حراق بقى بعد ورا. ابويا بقى الله يرحمه كان يقفش عليا قوي. يا جماعه هناكل فين يا ساره؟ احنا شكلنا هنطلع نطلب منسف بعد الحلقه. ابويا الله يرحمه احنا كان دايما في الاردن اي عزا اي فرح منسف بينزل على صينيه كده، ما ينفعش تحط في طبقك يعني. هو بينزل على صينيه قد الترابيزه ولازم كله يخش وكله يبقى واقف يا 4 يا 6 صح ولا لا؟ صلحني اذا هو بالذات في زي ما قال في المناسبات الاجتماعيه من بينهم على فكره العزاء. حتى لدرجه ان في حاجه بتعجبني في الاردن كتير، انه التكافل الاجتماعي واصل لحته انك انت لو يعني مستحيل حد يموت من الجوع، لانك لو تفتح بس صفحه الوفيات يروح ياكل هتروح تاكل كل يوم. 3 ايام العزاء تمام. وبيبقى في زي عاملينه في قاعة كبيرة جدا، والقاعة دي ترابيزات غير طبعا التعزية طبعا. بس بيبقى في دور تاني بيبقى ترابيزات، كل ترابيزة عليها منسف. احنا بنتكلم لحمة ورز يعني أكلة بجد. ومش لازم تبقى عارف مين اللي توفى، ومش لازم تبقى عارف اي حد. فده بجد انت ممكن تاكل كل يوم لمدة 3 ايام. انت بتطعم كل من هو موجود. اقول لك حاجة، انا يعني ابويا كبير بالسن ما شاء الله الحمد لله صحته كويسة وكل شيء، بس في حاجة حصلت كده خلتني افهم حاجة عن البني ادم.
انه انت وصغير مثلا بتموت لك مثلا سمكه بتموت او قطه ولا مش عارف ايه ده وازاي واو ماتت طب انا هموت ومش عارف تبقى ايه فريكينج اوت. بتكبر شوي بالسن تبدا تخش في حته اللي ابو فلان توفى وكذا وبرضه ايه حرام وكذا وتسنده. بعد فتره بيبقى ايه الناس اللي هو صحابك بقى فبتبقى انت توصل حته اللي هو الحمد لله اللي مش انا فاهم لانه في حته معينه براكب انا وابوي بالعربيه فببص كده شاف خيمه عزله عشيره اردنيه يعني معروفه فبص كده قال لي تعرف دول بيعملوا حته منسف جامد قوي امشي ننزل نعزيهم. ننزل نعزيهم ننزل ناكل لقمه ده معدي على درايف ثرو يقول يعني منسف جامد في ستاربكس. طب لكم مش عايزين نقعد ممكن تحط لنا بس تكاوي. لا ويحط لك كمان القهوه 20 العربي طبعا 20 كاس يعني 20 كوبايه فوق بعض كده وترك تقوم انت واخد ترك فاهم ويعدي على كل لا فول زب انا بقول لك ابويا الله يرحمه كان كل ما اجي ربنا يخليك كل ما اجي اكل منسف احنا بقى مولودين ومتربيين طول عمرنا في مصر مفيش حاجه اكل بايديا مفيش اكل بايديا يعني عيش وفول عارف تغميز كده لكن مش هاكل رز ولحمه او حمام محشي احنا هناكل فوت الطياره كده انت جوعتني حمام محشي. المهم فكل شويه كل ما اجي اكل اقول لهم طب عايز ايه معلقه عايز معلقه لحد ما في مره كده كبرت ابويا قال لي بقول لك ايه شو بك يا زلمه بقول لك استرجل ولا كده هو كان صوته بقى فسالته بقى قلت له هو ايه الفكره يعني ايه الفكره ان انتوا 100 واحد في سن الرشد والاكبر من كده تاكلوا بايديكم يا جماعه ليه طب ما في معالق والمعالق موجوده على فكره. فقال لي ان هما دايما كانوا متربيين ان الاكل لما بتلمسه بايدك تمام وجسمك كله ان الانرجي التلامس والتواصل مع الاكل اللي انت بتاكله ده واحتراما ليه وبتاع ان هو يخش من الحيوان او من الاكل لايدك لجسمك ما يعديش على حاجه جماد في النص. انا فعلا بحسه احلى يعني فتشبع اكتر احلى حتى زي انا فاهم انت عايز تقول ايه يعني زي اكل الصيني بالتشوبستكس احلى ما اعرفش يمكن هي بلاسيبو افكت ولا ما الصيني بقى بيقول لك ما اعرفش ليه انا عارف المعلومات دي ولا انا بفتي ولا ايه. الصيني بقى بيقول لك عشان كده كلهم اجسامهم ما فيش حد تخين لانه مش التشوبستكس دي بجد ايوه بياخد وقت اكتر مهما عمل رزايه عشان يخلص غير السومو طبعا مالناش دعوه بيهم. طب والله ما انا واكل وبتاع بياكلوا كده فاللي بيطلع الرزتين 3 دول لحد ما بيخلص الطبق بيبقى هو زهق مش شبع. تعرف انت فكرتني في حاجه مش عارف ليه انا الفلاش باك ده حصل بس على موضوع المنسف او يمكن علمتني اني ما استغلش زي ما تقول كان حبيبك عسل ما تلحسوش كله. انا الدرس ده اتعلمته وانا عمري 10 سنين كنا واقفين عند عشيره معروفه في الكرك كانوا عازمين عندهم تقعد بقى يومين تنام عندهم البيض من المزرعه والجبنه من المزرعه وطبعا المنسف اللي هو الخروف برضه من المزرعه وكله فريش بفريش. فالناس واقفه بقى و5-6 اشخاص وكلها بقى شخصيات عشائريه معروفه ومش عارف ايه بدو وانا قاعد باكل يعني مع الناس زي ما انت قلت 5-6 كده واقفين. طلع عندهم انا طبعا ما كنتش اعرف انك انت الناس مش هتقوم الا لما كل حد يكون خلص بالذات الضيف. اوكي فابويا واقف جنبي وانا كانت اول مره بقى ايه المنسف ده عاوزين اقعد اكل فاهم زي المجنون. فامي بقى بتعرف بقعد يعمل نفسه انه بياكل بس هو مش بياكله. فابوي شاف فاخر حاجه وانا باكل عمل لي كده قال لي يا بابا يعني كل واحد فيهم عندهم الناس دي قدك مرتين الرجاله وقاعدين بيستنوا فيك خلص يعني اختصر خلص. فدي كانت بالنسبه لي انك برضو على موضوع السراوندينج ريد ذا روم. بس انا بحب قوي التقاليد دي بحبها وبحترمها جدا بحسها بتلمسني سامها كده يعني. طبعا والله يا عزيز انت النيك نيم بتاعك ايه عزيزو؟ ما هو عزيز خلاص. لا قصده على اللعبه لا عزيز إيه مش قصدي ماشي اللعبه عزيز مرقه برضه برضه انت عيني ما بتدلعوكش خالص ما يعني مش ابو الزوز. لا زيزو مثلا يعني دي مره في كايرو جاز كنت بغني مش عارف الجمهور فجاه قرر تعرف كل مره بيطلع كل ساعه عزيز فالمره دي قرروا زيزو لا امشي كل حاجه الا زيزو عشان قلت مش عايز يعني عارف زيزو مفيش دلع يعني خالص. انا كده الناس هتقول لي زيزو دلوقتي بالظبط هتلزق فيه نادوني عزيز بحب اللي عزيز. بيخاف من حاجه اللي تطلع له اللي عايز يضايقني يقول زيزو
شوف دخل على المشاعر عشان انهي الموضوع. دخل على المشاعر عشان برافو، حب الناس استعمل بقى موضوع القبول ده. لا والله يا زيزو انت نورتنا النهارده يعني وفاجئتنا حبيبي بالعكس. واتبسطنا بقعدتك. لا خطيره والله. انا مش عايز انهي الحلقه فعلا بس لا والله حلقه خطيره، وشفنا حاجات لايرز كتير قوي يعني. بس انا عجباني فقره القصص اللي في الاخر دي. عندك قصص تانية؟ قصص اللي هي ما ايه انا مش عارف حاسس يعني انا عندي انت قصص انبسطت من موضوع الاردن، رجعت الاردن او هو جالي على ذكريات الطبطاب. على الوجه. لا بص انا دي اول يعني ما كنتش عارف هيحصل ايه النهارده والله ولا احنا اتكلم عن ايه. حتى انتوا سالتوني فاكر قبل الحلقه يعني انه في حاجه يور بلاجينج عايز تتكلم عن حاجه، وقلت لك مش يعني بس عايز اتكلم يعني. فحاسس كده جزء مني يعني مستريح قوي. شكرا على المومنت دي صراحه. والله نورت والله احنا صدقني كانت خطيره فعلا. صح يا بنات. في اي حد عايز يتعرف على عزيز لازم طبعا يتعرف عليا الاول يعني هي دي يعني طبعا انت مش اول شروط اللعبه دي، شروط لا هي مش دي اول واحد يقول كده بس عشان هي دي اسمها ايه؟ شروط اللعبه. بوظت الجمله ليه؟ ايه عايز ايه؟ اللي هي اسمها ايه؟ ايه يا جماعه اللي عايز يتعرف وهي دي سنه الحياه. هي مش دي لايقه مش لايقه اصلا. كان استحاله نجيبها لك على فكره. طيب بص وحياة ربنا ببقى عايز دلوقتي كل شويه عايز اقول لك يا زيزو مش عارف ليه. معلش شوف معلم هاي تي شيرت فكرة عشان كنت بواب انا ترى اللهجه ضرب على سوري اكتر من الاردن. لا سوري على لبناني لان انا عشت في لبنان خلص. ومثلت مع سوريين. هو تقريبا ما دامك عشت في لبنان فانت الاردن ولبنان خبطوا ببعض بالزبط. اللي هي بيطلع معك اللهجه السوريه بالظبط هو ده اللي حصل معايا. التيشيرت دي يا ريس هتمضي عليها وهنسال سؤال على السوشيال ميديا واللي هجاوب عليه صح هنعمل تومبولاش وهنختار منها الفائز وهنبعتها له وهيبقى عنده تيشيرت ممضيه منك. طيب دي سهله دي. في حاجه تاني؟ عايز مبسوطين؟ مبسوطين. مش عايز اخلص الحلقه يا جماعه. ما تجيب اليوكاليلي كده اقول لكم حاجه. ها هاي كده اقول لكم اغنيه. طب فاكر بقى في الاردن لما فين على الطاوله صح؟ لا بص انا همسكها لك كده وانت امسكها من تحت شدها هتلاقيها اسهل من طاوله هتقعد تقطع. سلام عليك لا، يعني يا نصوحي يا نصوحي يا جامد. جامد يعني. ايوه اوكي ماشي. طب على رجلي مش احسن؟ هتقطع اسود. ايه اللي تقطع؟ هتعمل دوتس يعني. عزيز ام حلو حلو ولا غيره؟ والله تشرفنا مسيو. وان شاء الله يبقى فيه جزء تاني مثلا. والله انا بتشرف بيكم جد او يعني ببقى مبسوط. ولما نروح لك بقى كونسرت تبقى طلعنا في الفي اي بي. دي سهل. ممكن مره نقدمك مثلا على تعالوا ننزل مع بعض يعني خلاص دلوقتي ناخد تليفون بعض نروح وادي رام مثلا. أيوة نعمل أوكي. ناكل بقى. احنا ننزل ناكل بعد اللي احنا عملناه ده ناكل كله. منسف بايدينا. الاردن بجد يعني لو توصلوا الاردن انت عارف يعني. والله انا هوريك بس تعالوا. الاردن ساعه من هنا. أيوة فالموضوع سهل. ممكن نخلص ونطلع على الاردن ناكل منسف ونيجي يعني. الموضوع ابسط من كده بكتير. لا يا عزا ناكل. زبال مش عارف يعني ما تمرش فيه ما مشاهاش بعد كل اللي انتوا قلتوه ده. تمرش فيه يا جماعه في الحلقه دي. المكان الوحيد اللي بشعر اني في خطر وده بحبه طبعا دماغي وايديا لما يتلاقوا مع بعض عشان نعمل مزيكا. مش بيانو. تعرض لكل الاخطار اللي ممكن توصلك في الاخير لنفهم احنا ليه هنا وعايزين ايه.